زمان قوي كنت اقول في التصوير بصور مين يا جماعه هنا من المعهد ولا بصور مين من المعهد فكل كتير قوي انا ما دخلتش معهد وانا المخرج ازاي. ورجعنا لكم وحلقة جديدة من البودكاسترز، وما زلنا في هذا البوث الأكثر من رائع في مهرجان الجونة السينمائي مع BMW رقية فقط. واخدين بالكم أبيضات بنطلونات بيضة، عندنا بقى حاجة بينكش كده من العصر الذهبي، حاجة إخراجية يا جماعة. يعني الراجل ده من كتر ما أخرج حاجات فبقى عارف الألوان اللي عايز إيه يختار يلبسها صح. مسيو هادي الباجوري حبيبي من أنتم؟ أنت ليه في كل حتة؟ ليه بتعمل كل حاجة؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله. اخبار الجونه معاك ايه؟ الجونه جميله. رحت بوت ولا رحت مركب ولا لسه؟ انا لا مركب ما لحقتش. بس هنروح نخلص كده بقى وعلى ده وناخد يومين اللي هم بتوع الفصلان. بس انت بتصور هبته 2 دلوقتي. انا ما ده بقى اللقطه اللي انا فيها. انا كنت بس سايب التصوير وجاي عشان احنا بقى لنا دلوقتي 4 أسابيع اهو، وجاي قلت لازم احضر المهرجان الاوبننج اتليست. هرجع ويعني هسافر اكمل ويمكن ارجع بقى، بس ما فيهاش يوم نطلع كده لا نتكلم على سكريبت مثلا. لا اول سؤال في حلقتنا النهارده هو اهم سؤال. انت ما شغلتنيش معاك قبل كده ليه؟ انت عارف ان انا اسال السؤال ده صح؟ طبعا هو اصلا بس على فكره عامل البودكاست ده كله ككرسي اعتراف. هو عامل هنا ده كرسي اعتراف. ايوه انا وحش، انا مش فاهم انا وحش. لا ده انا بضحك كريم طول الوقت والله العظيم. بس عشان كده هو عمل معايا. اخبارك ايه يا عيد؟ الحمد لله حبيبي. ايه الاخبار؟ كله لذيذ كله جميل. بص انا بفكر، انا وكريم كنا بنتكلم قبل الحلقه ان احنا عايزين نركز في حاجتين. اول حاجه بجد عايزين نعرف انت مين، لان طبعا انت مثير للجدل. خلينا متفقين انه اي لبش بيبقى فيه كده ايه، يا هادي يا باجوري، فاهم كده؟ بيبقى فيه لطشه كده. ده حقيقي. وعايزين نتكلم على الفرق ما بين، بما انك انت صورت كمخرج كل انواع الحاجات اللي بتطلع على الشاشه، سواء مسرح سواء سينما سواء مسلسلات دراما سواء اعلانات سواء كليبات. انت كنت ملك الكليبات يعني وما زلت طبعا. فعايزين نتكلم على الفروقات ما بينهم من ناحيتك ومن ناحيه الناس اللي شغاله ومن ناحيه المتفرجين. بس عايزين نبتدي بقصه حياتك بقى. بما انك يعني عايزين نعرف الشطاره التركيبه دي جت منين والاثاره والجدل ليه. انت يعني فاهم اتولدت فين، اتربيت فين، دخلت فين؟ احكي لنا. هقول لك كميه حاجات غريبه كلها هتلاقيها عن بعض، بس وانا بحكي لك هكمل الستوري تيلينج يلا بينا فيري كويك كده. انا مصري ابا واما، اتولدت هنا في مصر. عشت في مصر 5 سنين الاول لما كنت صغير. ابويا كان عايش في الكويت، امي كانت هناك باخين وليد وسامح اكبر مني ب6 و7 سنين. اوكي. فانا قعدت 5 سنين هنا من غير ماما، وبعدين سافرت لها بعد 5 سنين عشان كان كتير قوي عليها في الاول. فاللي ربتني اخت جدتي، يعني جدتي الثانيه، اخت جدتي. يعني خالة امي. ايوه خالة. انا عايش ساعتها مع خالتي زيزي البدراوي. طب اشمعنى سابوك؟ انا عشان كان لود كبير قوي على ماما، 3 ولاد جت عليك يعني ما انا بقول لك بقى، ما ده اللي حصل بقى. ومن هنا الجدل ابتدى. من التروماز ما دي التروماز اللي انت ايه عشان كده دي الترومات اللي انا هحكي لك عليها اللي في النص. كانوا 3 عيال قاعدين على السجاده، هات لي ده وهات لي ده، لا سيب ده سيب ده. دي مفيش مكان، لا مفيش مكان. المهم سافرت بعد كده، قعدت معاهم 7 سنين، وبعدين رجعت هنا اعداديه. عشت مع خالتي زيزي البدراوي، عشت معاها 2 سنين، والاعدادي وتاني اعدادي. كانوا اخواتي الاثنين جميله بحبوت فيها. ايه ده؟ انا كنتش عارف ان انتوا خالتي امي، وعشت معاها كمان امي الثانيه يعني. المهم عشت معاها 2 سنين. كانوا اخواتي الاثنين في امريكا، واحد بيدرس هندسه طيران، واحد بيدرس اخراج سينما واخراج، سامح الباجوري. رحت سافرت. ابويا قرر ان هو وانا اسافر بعد الاعداديه، هم سافروا بعد الجامعه بعد المدرسه، راحوا على جامعه. انا سفرني قال لي لا روح كمل هاي سكول هناك. فوداني عشت مع سامح ووليد في السن، هم كانوا 18 19 20 في الجامعه. صيع وانت لسه صغير، وانا صيع صغير 13 سنه في النص. انت كنت فرق 13 سنه؟ لا هو كان عنده 13 سنه وما كانش في يعني. فده كان 3-4 سنين عشت مع ده شويه وعشت مع ده شويه، بالشخصيتين المختلفين اللي مش ممكن تتخيلهم الاثنين. عارفها دي، عارفها منين دي. بعد كده رجعت مصر، درست اداره فنادق. كنت عايز ادرس فنادق. كنت عايز اكمل في كليه في السياحه. اصلا ما كانش في دماغك لا انا ما درستش سينما ولا حاجه، ما درستش اخراج. نعم. ام سيلف توت. نعم. بكل ده وسلف ما فيش. كمل لكم ستوري الاول. ماشي. رجعت مصر، درست اداره فنادق.
كنت عايز اشتغل في الفنادق في الغردقه. وبعد كده سامح الفتره دي كان اشتغل في السينما، اشتغل في اخراج، اشتغل عمل مع طارق العريان الامبراطور والباشا وبتاع. فام اولويز كونكتد. وابويا كان منتج فتره، فاحنا دايما من العيله في كده. الحلقة دي برعاية BMW Celebrating Art. فتحت شركه انتاج بس اعلانات از ان اكزيكتيف بروديوسر، بنفذ اعلانات للاذر كومبانيز. اشتغلت بروديوسر 10 years، قلبت مخرج. ده لو منتج منفذ، وبعد كده بقيت منتج منفذ، وبقيت دلوقتي اعتبر منتج انا اللي بمول. بس الاول ساعتها كنت اكزيكتيف بروديوسر فور كوميرشالز اند ميوزك فيديوز. كان الشغلانه اعلانات وكليبات. بشتغل في مصر وبره مصر، بره في الميدل ايست يعني. وبعدين رحت في مرحله وانا بشتغل بروديوسر I changed to directing. ابتديت باعلان 3 اعلانات ورا بعض، عملوا دوشه كبيره جدا. عملت اغنيه سميره سعيد، شافت الاعلانات عجبتها، ما كنتش اعرف سميره، عجبتني، عملت لها ليلى حبيبي. يعني سميره سعيد شافت الاعلانات فعجبتها، فقامت قالت لي تعالى اعمل لي كليب. ندهت لي، عملت لها فكره، عجبتها الفكره. حلو. فقالت لي طب يلا نخش نفس. دي كانت بدايه الاجازه. بس انا حاسك انا كنت لسه هقول منين فجاه اهو كنت 13 سنه وسامح وبتاع. انت قصدك بروديوسر؟ ماشي، ما هو انت سامح كان سبب في الحوارات دي كلها، صح؟ فكره ان انا ادخل اشتغل في الاعلانات دي كانت سامح. واتعلمت فين الافراج؟ لا انا في الاعلانات لما اشتغلت منتج. لا ابتديت وهو سامح كان شغال، اشتغلت اسيستنت بروديوسر كده. منتج مساعد بالظبط. كنت لسه لسه بشوف الحكايه. فتحت شركتي في 93 انا وسامح. اوكي. وبعدين كنت انا بروديوسر بس. حلو. بس كنا بنعمل اعلانات فقط واغاني. حلو. كانتاج مش كانتاج. هو بيخرج انا بنتج. حلو. 2000 قلبت انا مخرج. ازاي بقى؟ يعني هو الواحد في اخر 2000 في مرحله سامح كان تعب فيها لما جاله كانسر وبتاع. ففي مرحله سنه كده كان هو بيتعالج طول الوقت. فكان في مشكله عندنا الشركه، كان في I was very involved من الاول في الحاجات اللي فيها اخراج. يعني I was not a producer من بعيد كده، لا انا كنت بحط ايدي. كنت في حاله ان لان كنت بشتغل مع اجانب كتير، لو المخرج ده وهو في مصر حصل بيني وبينه مشكله وسافر، لا انا هكمل، انا اللي هكمل شغله. كنت واصل في الحته دي يعني. لما تعب سامح شويه I had to try it professionally بقى، مش هزاره. نجحت الكامبين، كانت اعلانات مولتو بتاعت الكراسو دي. كسرت الدنيا. لما البطن تصوصو ليها حل واحد. بطنك بتصوصو مش عارف. ايوه كانت كده كسرت الدنيا. سميره شافت الموضوع، كان بتدور على مخرج يعمل لها. سميره دايما جريئه، بتحب تجدد. سميره دي جماعه سميره سعيد. احنا يعني عمرو دياب بنقول عمرو يعني فنانين في بعضينا. اتفضل. فعجبتها، قعدت حددتها الفكره، عجبتها الفكره، عملت الاغنيه. اغنيه ايه؟ انهي واحده؟ ليلى حبيبي. اوكي. بتاعت سميره سعيد. كسرت الدنيا. ليلى حبيبي ليلى تجيني. كانت كومبليتلي اوت اوف ذا بوكس فعلا يعني. بس فجاه بقى عندي كم اغاني ورا بعض، خد اعمل. عملت بعديها هم اللي عايزينك بقى. خلاص مش انت اللي بتروح لحد. خلاص بقى انت عامل حاجه. عملت بعديها حكيم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. انت اللي عامل السلام عليكم. احنا اللي عامل السلام. بقول لك هو عامل نص الحاجات. هو عسل. هو بيرميها كمان كده على الطاير كده. هو اللي عمله كان وقت ما جيلنا ابتدى يسمع ويسيع ويخرج. فاهم قصدي؟ هو انا اصل لو عملت السلام عليكم كان زماني عملت 5 بودكاست عليها. بس مش هعمل احكي قصه. وبعدين عملت هيفا. انا هيفا انا ورجب حوش صاحبك عني برضه. فبقوا 3 مختلفين قوي. صابر رباعي بقى ومش عارف مين، واطلع بيروت ولانسي عجرة والمغرب ومش المغرب. لفيت لفه كده اغاني كتير قوي. مرحله كده في نقطه حلوه نسيتها. وانا بروديوسر جات لي مره مرحله كده كنت انا بحب اجدد، فقررت ان انا انتج. كان اياميها البوي باندز مشهورين قوي. ما كانش في مصر لسه. فقررت ان انا اعمل بوي باند واصرف عليهم كويس قوي واشتغل بنفس المنتاليتي بتاعت بره. جبت فرقه واما ايام بقى باك ستريت بويز لما كان باك ستريت بويز بره وانسينك وبتاع. جمعت واما دلوقتي انت اللي جمعتهم انت. واما كان اول برودكشن بتاعي. فهم كان كل واحد فيهم لوحده يعني. هم كانوا 4 بس مش كانوش فرقه بروفيشنال. هو انت اللي قلت لهم. هم اصحاب كمان كانوا يعني. ماشي. هم اصحاب بس they never thought of this idea ان هم يبقوا بس كانوا كل واحد بيغني لوحده. ما كانوش واما يا راجل. لا ما كانوش واما. وانت اللي عملت لهم واي بروديوست السنجل بتاعهم. كان كل الناس تعمل البوم. كان اسمها ايه الاغنيه اللي كانت بيقفوا؟ اسمها امي مسافره وهعمل حفله. لا دول ام تي ام. ما دول برضو برودكشن برضو. ما انا كان فكرتي اعمل 3 حاجات. فرقه راب، فرقه بوب،
فرقه فرقه روك عربي، ومضيت مع واما ومضيت مع MTM. يعني امي مسافره اعمل الحفله ده كانت انتاجي برضو. بعد كده طار. هو ايه انا ايه كل حاجه انا بقول لك انا في حاجه معينه. انا اسف يا استاذ هادي، وانت فاكر ان انا بجيب اي حد يقعد هنا؟ ايه اللي عمال متفاجئ طول اللي بقى؟ لا اصل متفاجئ لان الحاجات بقى علاقه ببعض. يا باشا بدل قاعد على الكنبه دي اعرف ان هو يا اما سوبرمان يا اما باتمان في الحته دي، مش معقوله يعني. لا يعني الاستاذه يسرا كانت قاعده مكان حضرتك هنا، الاستاذه نيلي كريم كانت عشان الطبش. والله لا اصل انا بجد مش ملاحق. انت في ملعبي، مهرجانات ملعبي. لا اله الا الله. كويس انا مقعدك. اتفضل يا استاذ. دي كانت حته كده اكشلي. واما انا عملت خدت ريسك فيهم فظيع. انا مضيتهم العقد بتاعهم، انتجت الاوديو، انتجت الفيديو كليب كله، عملت الفيديو كليب يومين تصوير، جبت مدير تصوير من بره اشتغل معايا. كان اسمها يا ليل لو تفتكروها. كانت الاربعه ولابسين نظارات شكلهم فيري بوي باندي. ايوه شيت كده، والميوزك فيديو كانت كده نظارات شمس بقى. وصورتها على حسابي، وكانت سوني بتفتح في مصر. قابلت المدير بتاع سوني، ميبي الاطو في بدون نودس، قابلت المدير بتاع سوني وانا معايا الميوزك فيديو. قلت له انا عندي اول بوي باند في مصر. قال لي بجد؟ طب وكان لسه في الحين بقى سوني وعايزين يعملوا حاجات. قال لي بجد؟ طب انا عايز اقابلهم، عايز اسمع. ما تسمعني اغنيه؟ قلت له لا مش هسمعك، انا هوريك. رحت حاطط كان معايا DVD، قلت له في DVD اي سايند وانا قاعد، ودفع لي فلوس وانا قاعد. العقد وانا قاعد، دفع لي ميوزك فيديو كلها، ودفع لي كونتراكت مبدئي علشان نمضي معاهم 3 سنين مع سوني. هو انا عندي سؤال، هو ليه كل حاجه معاك بتحصل بسرعه قوي؟ مش بتحصل بسرعه، انا اي ديد نص الموضوع ماي ريسك فور اير. فهو ده اللي بيخلي الديلز تقفل بسرعه. انت اصلا بقفلها بقى في القعده. هو عنده منتج خلصان. انا فاهم. وهو عشان كده انت حتى في الاعلانات انت في كله انت كنت بتخش بالريسك كله، وبتيجي في الاخر تاخد هقول لك اكسبيرينس تاني برضو كان في المرحله بتاعت، بس ده يعتبر اول بدايه اخراجي. مسلسل عرض خاص. مسلسل عرض خاص ده اتعمل قبل البلاتفورمز كلها. تمام. كانت فكرته عن ايه والموضوع بتاعه ازاي. ان هو متصور اول مسلسل اتصور 16 ملي سينما شوت. انا كان عندي كاميرا سينما صورت 16 ملي. ذا واي وي ديد اتعملنا ازاي. فكري انا كان منتج كنت بفكر بشكل مختلف. وات اي ديد ان انا جبت، لان الفكره كانت صعب قوي ان انت تروح تبيعها على ورق. 5 وجوه جديده ما حدش شافهم قبل كده، دول الابطال، والباقي كله حقيقي في الاندستري. المخرج بيطلع مخرج، الاسم بيطلع اسم، محدش بيمثل. هند طلع هند، طارق العريان طلع طارق العريان، حفظي طلع حفظي، كلهم طالعين مظبوطين. تمام. والستراجلز بتاعه ال5 الجداد دول اللي جايين من ديفرنت بزنسز، واحده من الاعلانات، واحده من الاذاعه، واحد دكتور سنان، واحد كذا، اللي هم دلوقتي دينا الشربيني، ياسمين رئيس، وكريم فهمي. الثلاثه دول هم بدايه عرض خاص. وده كان الكونسبت. ابيعها ازاي انا للناس واروح ابيعها على ورقه 13 ورقه كده يقروا؟ مش استحاله طبعا. What we did is we shot a trailer. صورت ولا بايلوت؟ لا ما رضيتش اعمل بايلوت. الناس كانت ممكن تعمل بايلوت في الحلقه الاولى ممكن ما تشدكش. صح. الموضوع يشد. حقيقي جدا. فعملت تريلر جدا. يا عم جوزها بيخونها مع صاحبتها الانتيم. ايه سابك عشان منى شلبي؟ صورت تريلر 3 دقايق، كتبت تريلر. يعني ايه صورت تريلر قبل ما كتبناه تريلر كانه تريلر نازل من المسلسل. هنصور ايه؟ هنعمل شوت دي بتجري مش في الشارع، هنعمل شوت دي بتقول انا نفسي مش عارف ايه، هنعمل كذا كذا كذا. ما تهزرش هادي، انت فاهم؟ كانه تخيل القصه كلها لحد الاخر. وبعد كده احنا ممكن نشرحها سريعا. التريلر يا جماعه اللي انتوا بتتفرجوا عليه عشان تشوفوا لو هتخشوا الفيلم ولا لا. فهو بيبقى الفيلم خلصان، وبعدين بيجي المخرج يروح عند المونتير في المونتاج يقول له هات لي اللقطه دي، هات لي اللقطه دي، ويحطوا تريلر فانت تشوفه تتهبل، تروح تشتري التذكره انت بقى بتقول ان انت عملت ده من غير ما يبقى عندك ماتيريال اصلا متصور. ما انا مش هنتج بقى المسلسل على حسابي. والفكره كان ساعتها انت بتروح تبيع الميدل ايست، بتطلع دبي تي في، وبتطلع ابو ظبي تي في، وبتطلع مش عارف، هتبعت لهم 3 ورقات مش هيشتروها طبعا. وديد اكزاكتلي زي اللي عملته في سوني كده. رحت انا وهاني اسامه مع بعض، سافرنا، كان علينا 3 مواعيد ابو ظبي تي في. قبل بس ايه ال 16 مللي دي؟ السينما فجأة انا اول يعني هقول لك الفرق كان ساعتها ايه. انت بتصور فيلم سينما، وبتصوره بكاميرا سينما بسخام سينما. ماشي. لو بتحطه زي زمان ال 35 مللي كنت بتلوده في الكاميرا الفوتوغرافيا، لما بيخلص بتروح تحمضه. تمام. نفس الكونسبت دي كانت في السينما. تمام. يا اما تعمل تي في ورك، بتعمله كاميرات زي بتاعت الديجيتال كده. تمام. كاميرات فيديو كانت على شرايط فيديو. اوكي. دي اغلى بكتير جدا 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 من دي. والكواليتي محدش بيعمل كده، بس الكواليتي از
ما تتقارنش. اوكي كانك بتتفرج على فيلم سينما في التلفزيون في التلفزيون يا اما مسلسل من الباخين، فاهم حاجه. اوكي حلو الصرف. فكان في نوع من يعني هو 35 مل ده حجم البتاع، في 16 مل بس ستيل سينما كام، ستيل فيلم، فاهم قصدي، نوت ديجيتال، فاهم فهمت قصدي؟ فهمت. وده كان الفرق بين كاميرا السينما وكاميرا الفيديو الديجيتال. اتفضل يا استاذ. فده كان ماتش مور اكسبنسيف، بس كان المينتاليتي ان انا مش عايز اعمل النورم، انا عايز انقل الكواليتي بتاعت التي في اللي مضايقاني طول عمري، يعني كان فعلا كانت وحشه قوي. بس نرجع بقى لابو ظبي 3. فرحنا انا وهاني كان عندنا 2 ميتينجز اكشلي، رحنا تي في ابو ظبي تي في ودبي تي في، كان دول اللي بيشتروا اكتر يعني. عملنا الميتينج نفس الحكايه، عندكم ايه عندنا كذا، فرجناهم على التريلر وسايند واحنا قاعدين في الميتينج ده بالسعر اللي احنا كنا عايزينه. طب سؤال لولبي، اللي انت خدته بقى في التريلر حطيته في الفيلم لا ولا صورت التريلر؟ انا بعت الديل بتاع 13 حلقه. ايوه بس انت عملت تريلر قبل ما تصور حاجه. فالتريلر ده جاي من دماغك انت، مش من الماتيريال اللي مصور. لا طبعا لا، موضوع المسلسل ما كان مكتوب. ايوه قصدي مش موضوع تاني. لما صورنا بقى المسلسل شلت بقى كل الحاجات، لان مثلا احنا في التريلر كان عندي ممثل انا هغيره هجيبه هيبقى فلان، ما هو ده قصدي يعني كان التريلر مثلا عزت ابو عوف كان هو مدير الورشه، كان هو الدكتور اللي بيعلم في الورشه، بس انا ما جبتش عزت في التريلر، فجبت واحد تاني. ده بقى بالنسبه للشركه دول هيتغيروا تمام، ما قفشوش يعني لو انت بايع لي بده لا هو بقى كان الانهيار في الناس اللي جم عملوا التريلر وما عملوش الادوار. طبعا فهمت قصدي؟ دي وحشه قوي دي. كسرت قلبهم يا شباب، كسرت نفسهم مش قلبهم. خلاص يا باشا بتحصل. ايوه بتحصل مع الاسف، بس بتحصل في بايلوت كتير كمان. فعلا في البايلوتس. انا عندي حاجه مثلا، انا عندي حاجه مضايقاني قوي، ذنب بجد يعني بالنسبه لي، يعني ده بيحصل بطريقه تانية، بس لما بيبقى في حاجات مثلا، يعني انا عندي في المسرحيه لما عملت مسرحيه شريهان، في دور بتاع واحد كامل طار مات في الاديت، تشات بعد ما صوروا يعني هو صور الدور كله بعد كده كله طار. انتوا قررتوا ان الدور ده ملوش لازمه. دي وحشه قوي. لا دي اسيا دي وحشه قوي. لا وبتحصل وحشه يا ابني لما بتحصل في السينما كمان. المشكله ان هو هياخدها كمان اصلا شخصي، لو هو انا كنت وحش. بتحصل في السينما يا ابني لما الممثل بيمثل في فيلم ليتس سي مثلا 8 مشاهد، كتير قوي بيطلعوا 8 دول بيطلعوا 6 طير له، لان الفيلم ساعات بيبقى اطول. اصل الفيلم ده فيلم، سيبك من المسلسل ده ملو بقى وبيقعدوا يموا، فانت اي حاجه بتستعملها، لكن الفيلم بيبقى بينقي، يعني الراجل ده بيروح بينقي على الفرازه كل رياكشن ليك طول كمان، يعني انت ملتزم مثلا ان انت عايز الفيلم يبقى ساعتين، فانت غصب عنك بتحاول تقصقص الفيلم لحد ساعتين. تايمز انت وانت بتصور لما تروح تركبه اول اديت، ساعات الافلام احنا اول اديت بيركب مثلا 6 ساعات، يعني الاديت تتكلم بيركبه حدوته كده قبل ما 6 ساعات اوله بيبقى 6 ساعات. يا لهوي هنقصره ازاي يبقى ساعتين؟ دي مصيبه. فبتقعد تقصقص التقصيص في مرحله اللي هو لا انا لازم اشيل وهخلي الاهم، فبتضايق هنا بتحصل في معركه ضحايا بيقعدوا. انا الحمد لله عمرها ما حصلت لي، بس يعني تمام. انا لا بس متخيل يعني، لا متخيل كسرة قلب مش عاديه يعني. طب احكي لنا عن المسرحيه دي خدت وقت فظيع مني. طبعا انا بالنسبه لي لما كلموني او رحت قابلت شريهان وبتاع، دي كانت حاجه جميله جدا قوي طبعا. انا طول عمري بحب، يعني انا دايما بيفتكروا ان انا راجل ميوزيكال كده، ما اعرفش ليه، يمكن عشان الاغاني والحاجات والاعلانات كمان طبعا. في حاجات وبتاع، وانا بحب ده يعني مخي بتروح في الحته دي، بس برضو ما كنتش متخيل ان انا هشتغل مع شريهان، يعني لما قلت التايمينج مش هيظبط غصب عني يعني، وما فيش شريهان تانية خالص لحد دلوقتي، فاهم؟ هو فعلا ما فيش ما فيش شريهان تانية. فكان يعني فيري اكسايتنج بالنسبه لي ان انا اروح اقعد معاها واتكلم معاها. وبعدين فجاه كلموني، انا كنت المفروض كذا مسرحيه وانا كنت مش هعمل الاولانيه، كنت هعمل الثانيه او الثالثه. فجاه راحت هي مكلماني قالت لي هادي انت جاهز تخش مسرحيتي انا الاول؟ قلت لها انا عندي كل حاجه بس لسه ما اتكتبتش وما اتظبطتش. قالت لا نعمل مع بعض الكلام ده بس تبقى هي الاولى. قلت لها يلا تعالي يلا. كنا عاملين الفكره كوكو شانيل، وكوكو شانيل كان فيها يعني لذيذ ان انت تعملها، لان الشخص حياتها بنت لذينه اساسا، والموضوع كله في فيري كولرفول فيجوالي حاجه عن الفاشن وبتاع، فتقدر تعمل حاجات حلوه. فانا اي واز فيري اكسايتد، رحنا اشتغلنا كتير جدا جدا جدا. هي فيري هارد ورك بالنسبه لي، فيري اكسايتنج، وبتسمع الكلام عندها حاجه، يا اما شي تراست يو يا اما شي دازنت. بس بقول لك ايه، دايما الاساطير تلاقيهم في الميعاد
بيسمعوا الكلام ويعرفوا اسامي كل البوفيه، عارفه اسمه وكل الناس. طبعا ايه ده؟ طبعا تعالى لي بقى في الجيل اللذيذ اللي احنا فيه ده، يقول له في الحلاوه السبان بقى اقصر، قاعد معايا باصص لك، مش هقدر ابص لك اكتر من 10 ثواني بعدين هغير عين خلاص مش قادر. يا تخش ليه شمال تخش اي حاجه. لا غير كده انا بقول لك التراست جاي من الحته بقى الكرياتيفيتي طبعا. لان مثلا انا كنت اعمل مسرحيه، مش المسرحيه العاديه اللي على المسرح، قلت لها انا عايز اكسر شجره ارض المسرح. دايما المسرح مربطك بان انت بتشتغلي ما بتشوفيش الناحيه الثانيه. قلت لها انا عايز اشوف الناحيه الثانيه واي نوت. قلت لها انا عايز واحنا بنرقص كده اقوم بكيبلز كده تقوم طالعه لفوق وهم قاطع في اليونيفرس وانت بترقصي الرقصه بتاعتك ومش عارف ايه. الحاجات دي شي تراستد مين راحت معايا بقى، اشترت يا ريس جدا. الرقصه اللي مش عارف مين عايزها تبقى مع الشادو، انا الرقصه دي عايزها تبقى مع كذا، انا عايز. فهي لقيت حاجات كومبليتلي اوت من البوكس بتاع المسرح فاتبسط. واشتغلنا جدا وفيري هارد وركر، ست فيري هارد وركر، عمري ما شفت كده. المره احنا كان عندنا في سين بوايرز، المفروض بيرقصوا على ارض المسرح وبعدين بيتسحبوا لفوق اسلاك بيتسحبوا لفوق كده وفي الرقصه بيلفوا حوالين بعض كده وبيتسحبوا لفوق. لما بيتسحبوا لفوق بقوم انا مشغل سكرين كبيره جدا وبتشوف هم طلعوا وراحوا فين. فطلعوا اليونيفرس وابتدوا يرقصوا وتزقوا بعيد في الفضاء وهي بقى تزقوا شويه وهو يرجع ويلفوا حوالين بعض وبتاع. فيري نايس دانس يعني. كنا جايبين ناس من روسيا عشان يشتغلوا معاها بالوايرز وبتاع. الراجل كان بيتعب، اللي هو الدوبلير كان بتاع ايمن قيسوني اللي كان معاه، كان بيتعب يا جماعه ده give me 10 minutes give me 5 minutes وهي بتفضل ترقص فوق. فيري امبرس. بس اتبسطت. ما كانتش صغيره قوي وقتها كمان. لا بالعكس، وكان اكستريملي فت على كان المرحله اللي احنا بنشتغل فيها. فاكر اصلا لما الاعلان نزل كسر الكوكب اللي هو ايه ده يورباك. الحمد لله على السلامه. بس انا كان نفسي تبقى تاخد السوكسي اللي كانت المفروض تاخده اكتر من كده بكتير. and it was not the right marketing plan. يعني اعتقد الماركتنج بتاعها ما كانش. ايه المشكله؟ لا مش هو في الاخر هي اتباعت لشاهد، فاهم؟ ابيعها لشاهد، بس دي كانت محتاجه ذا نايت، محتاجه وان نايت في كل بلد عربي بتتعرض بريد كاربت، ناس تخش البلد مش عارفه، مش لاقيه حته تشوفها في السينما. هي ما كانتش اون ستيج، هي كانت اون سكرين. طب وايه المشكله عشان سكرين؟ ما نعمل ريد كاربت واجيب الناس اللي تقعد واجيب شريهان والففها الميديا كله اصلا، واخدها فرنسا واخدها عند كوكو شانيل يا لهوي. اوكي يا لهوي على اللي بيطلع. تسويقيه كان المفروض تبقى اعلى من كده كتير. خطه تسويقيه صفر. هو مين اللي بيحط خطه تسويقيه؟ الانتاج، الانتاج. بس انا عايز اقول لك حاجه، ويعني هو في دايلاما حصلت في موضوع مسرح الشريهان. هم كانوا 9 مسرحيات او 8، وكان حاجات تانية. فجمال العدل غصب عنه في حاجات حصلت unexpected ممكن تكون هي دي اللي لخبطت البلان بتاعته. بس هو كان لازم عنده ماركتنج كومباني لبروجكت زي دي. انا ما اعملها ده، انا لما بعمل فيلم دلوقتي بجيب ماركتنج كومباني، مش انا اللي بحط البلان بتاعت الميديا. فعلا. فكر يعني انت دلوقتي بتجيب اكشلي مثلا فكر ان المنتج ده اللي بيعمل كل حاجه دي اللي لازم الناس تبطلها. انا منتج ابقى فاهم شغلي، فانا بعمل انا اللي نجح مثلا الماركتنج بلان بتاعت هيبتا الجزء الاولاني ايه؟ ال7 دي، فاكرين ال7 اللي كل الممثلين وبتاع، وطريقه الماركتنج بتاعه ايه؟ احنا جبنا ماد سولوشن، قعدنا معاهم يا ماد احنا محتاجين نعمل ماركتنج بلان للفيلم ده بطريقه جديده، بفكر جديد. فعملنا ماركتنج بلان في الفيلم الجديد ده. انذر كومباني برضو ماسكه الحكايه. لازم يبقى في كده. انا افتكرت ان هو الموضوع التقليدي، اللي هو هتاخد التريلر تحطه مش عارف فين. لا زمان كان تقليدي، دلوقتي ما ينفعش تبقى تقليدي. التقليدي ده هيتبحث. تقليدي مثلا مين اللي انا دايما بتخانق معاه واقول له لا حرام اللي انت بتعمله ده؟ احمد السبكي. احمد السبكي بيعمل افلام حلوه جدا وما بتاخدش حقها في الماركتنج مظبوط، لانه ما بيفكرش ماركتنج، ما بيفكرش بالطريقه، بيفكر بطريقته which is fine. بس لا، في وقت لازم اغير طريقه تفكيري، لازم امشي بطريقه تانية. وده حصل معانا في قمر 14 مع احمد السبكي. جبنا كومباني طبعا وحصل نصيب، لانه مش هتدخل طبعا في الكونفرسيشن طبعا عشان انا بقول راجل ممثل كريم لو عايز تخش. انا الناس دي كلها على دماغي بحبكم يا جماعه. لا والله لا انا بحاول افهم بجد. لا بص، انا هو ده مش انا بالعكس، انا بالنسبه لي الراجل ده انا بعبده، بحبه جدا، وبعمل اللي انا نفسي فيه، وهو عارف ان انا بعمل اللي انا نفسي فيه في افلامه. يعني انا المخرج الوحيد، كل الناس بتقول لي انت الوحيد، وهو يقول لي انت الوحيد اللي ما بقولكش لا على حاجه، انت بتفشخني، انت مش عارف ايه. انا واقعد اضحك
واقعد اضحك زود عليه كلام تاني ويزود يا لهوي من حد واقعد اضحك. انا بالنسبه لي راجل بموت فيه. اولا كمان بحترمه سينمائيا، انا بحترمه ان هو كمنتج راجل بيعبد هذه الصناعه، بيعبدها، وبعدين عنده سنس سينمائي. انا مش ممكن الراجل ده جايبه من خبرته، وممكن جايبه من حبه للبتاع، بس عنده سنس. كان بيخش وانا وحافظ العيله كلها والتاريخ. لا وكان بيخش لنا انا وحافظ الاديت في واحد صحيح من زمان. هو واحد صحيح ده كان اول انتاج ليه، وكان الناس كلها مستغربه ازاي هو عمل واحد صحيح ده، وازاي انا راجل جاي من الاعلانات عرفت اتعامل مع احمد السبكي في ان انا اعمل واحد صحيح. ان هو مش سهل. ايوه. وانا جاي بقى ده انت جاي اللي جايبين لي مخرج من الفضاء، كان بيسميني كده. بس انا شايف ان انت كل حاجه بتعملها لازم بتقوم مغير بتخش اللي هو انا عايز اغير كل حاجه. ده جاي منين؟ مش بغير، انا بحط ايدي في كل حاجه، بس بتبقى عايز تشوفها بشكل مختلف. انا بجدد نفسي. بس ده جاي منين؟ جاي بقى من يمكن الحدوته اللي انا حكيتها لك دي من زمان، وانا لفيت بقى وامريكا وسامح الباجوري وبتاع ومش عارف ايه. جاي من ممكن يبقى من عند مثلا امي مثلا لما سابتني وانا صغير ومشيت. يعني ممكن يعني ما اعرفش، بس يمكن كمان انا لما اشتغلت بروديوسر 10 years دي، انا اشتغلت كنت هاندز اون قوي. اوكي. فما بسيبش حاجه، يعني انا حتى لما بشتغل في فيلم لو مش انتاجي برضو هاندز اون، بخش بكتفي كده، ببقى انا منتج، ببقى انا ديسيجن ميكر اساسي. وده صح ولا غلط؟ انا بالنسبه لي ده صح، بس انا بعملها مش ببلطجه، مش بعملها بان انا بصرف فلوس في حتت مش المفروض اصرف فلوس، مش بعملها لا انا هعمل كذا، لا انا بعمل بالظبط اللي المفروض يتعمل. عشان كده علاقتي باحمد السبكي في كده، ممكن اللي انا بطلبه دلوقتي هو واصل فيه ان انا اي حاجه بطلبها لا هي لازم تبقى موجوده، لان هو عمره ما شافني ان انا بطلب حاجه بس عشان بقى في ثقه، عشان بقى في ثقه. بس هو بيقول لك ادي العيش لخبازه برضه، يعني بيبقى انت عندك تيم كامل متكامل وانت اللي مختاره يوجولي يعني طبعا في معظم الوقت. فهو انت المايسترو، بس دايما بحس انه كل واحد برضه عنده حته بيبقى عايز يفرشها ويطلعها. طب هقول لك حاجه، انا بيقولوا لي دايما ان انا بسمع من اي حد، وانا بسمع من اي حد في اللوكيشن عندي، اي حد يديني اوبينيون بتاعته في الشغلانه ما عنديش اي مشكله، وانا بظبط الشوت بسمع اي حد يقول لي اي حاجه. الممثل لو قال لي طب ايه رايك لو انا دخلت انا حاسس لو مش عارف ايه، ابص فيها لو قشطه يلا، ما عنديش اي مشكله. انا بيسموه انا بسمع. بيقول لي انت لو حد ملوش اي علاقه بالشغلانه واقف بتاع بي ار بتاع البوفيه بتاع مش عارف ايه، ممكن يقول لك حاجه هبص له واسمعه. عمري ما اقول له انت ايه اللي انت بتقول ولا قاعد خالص، وبالعكس ده ممكن يقول حاجه تعجبني او مفكر فيها هعملها. مخرج لذيذ يعني. طبعا انا ما اعرفش عشان عمرنا ما اشتغلنا مع بعض، بس يعني ولا عمرك من كلامك كده انا حاسس ان انت مخرج زي الفل. بس انا عندي حاجه بس عشان نفسي افهم، انا عارف ان هي الفكره عشوائيه جدا، بس ممكن انت تعرف تحلها لي. قول. لما كنا بنتكلم على الخطه التسويقيه ومش عارف ايه والمعاكسات اللي بتحصل في يمان، حاجات كتيره قوي بنصورها وبنتعب فيها تعب رهيب تطلع وحشه جدا، وفي حاجات بنبقى لا يعني لدرجه اللي هو مثلا ريس هو انت محتاجني في الشوط ده. احنا اصلا الممثلين بنتخانق ان احنا نبقى في مشاهد ان احنا عايزين بنحب. ايوه طبيعي. في اعمال كده معينه بتبقى يا ساتر اللي هو انت عايز ده، او مثلا يبقى حاجه لونج شوت فتقوم عن الزوجه ما رايح الحمام، انت بتزودها فتطلع فاهم فتروح. والله العظيم بنعملها كتير. فاعمال وحشه قوي بتاعين تطلع تكسر الدنيا وجوايز ومش جوايز. ده فين مربط الفرس اللي احنا ما بنشوفوش؟ والله انا دايما عندي الوندرينج ده برضو زيك، بس هو ملوش تحليل محدد. يعني رأي الجمهور حاجة، الفلوس اللي بتخش حاجة، طريقة البيع حاجة محيرة جدا. يعني انت فعلا زي ما انت بتقول ممكن يبقى في فيلم حلو قوي قوي والمفروض ان هو يعمل فيلم فلوس كويسة ما يعملش، وفي فيلم ممكن يبقى وحش جدا ويعمل فلوس كويسة. فالمقياس ده انا شخصيا علشان ما يأثرش على شغلي وما يأثرش على طريقة فكري، لان اوحش حاجة ان انا دلوقتي كمخرج انا بحب اعمل اعمال قريبين مني قوي، مش مضغوط ان انا اشتغل افلام علشان اشتغل الفيلم. بشتغل الفيلم لان ده فيلمي وانا حابه وانا عايز اشتغل فيه. ممكن ابقى لاكي ان ده عندي، بس ده برضو في الاخر بيخليني ما احطش في دماغي بقى المقاييس الملخبطه اللي انت بتتكلم فيها دي. هو ان انا اعمل فيلم حلو قوي بعدين ما يجيبش فلوس فيهدني، او اتعب في حاجه يعني حبيت تعمل ايه عشان تعدي
الفجوه دي؟ اولا ما بقراش كومنتس وما بقراش اراء خالص عن شغلي، ما خالص ولا بيفرق. امال بتاخد انا ببقى عارف وانا بعمل ده ان هو في حاجه مش مظبوطه، ولما بيتحط على الشاشه وبفضل خلي بالك ده حاجه اكسبيرينس وحشه قوي، ان انت كل مره تتفرج على الفيلم اللي انت عملته كل مره بتسيب لنفسك انا ايه ازاي اعمل مشهد زي ده كل مره. فالفيلم ده بيبقى عندك نايت مير، ما بقاش فتخيل انت عايز تعيش بالنايت مير ده، لا انا اعمل كل حاجه انا مبسوط منها وببقى عارف، يعني انا عارف ده بيبقى فاهم. كل بتفرج انا عملت كده ازاي، انا خليته ازاي يقول كده، هو انا ليه ما قلتلوش يوطي صوته، هو انا ليه، فاهم قصدي؟ حاجات كتير جدا. فلا انت عشان ما اعملش الهيدك بتاع واتاثر والا هبتدي اشقلب طريقه شغلي وانا مش عايز اشقلب شغلي. لا يا عم مش عايز اسمع اي حاجه، انا عارف لما بعمل حاجه منيله باخد اراء، عارف مين باخد اراء الناس اللي يهموني رايهم. يعني قبل لا مش بس اللي حواليا، السينمائيين اللي انا بثق فيهم. اوكي. يعني انا قبل ما انزل الفيلم في يوم عندي بصحابي اللي انا عارفهم بجيب الناس اللي هم طبعا بجيب بقى المخرجين صحابي والناس ومش عارف اتفرجوا يا جماعه قولوا لي، فيجي يقول لي هنا مش عارف ايه الريتم، هنا مش عارف كذا مش عارف. بعد ما بيمشوا بدخل تاني بكمل، بس دول اللي يهمني رايهم. انما انا هاخد كومنت بتاعت واحد كتب لي في التريلر بتاع الفيلم ان هو اصله مش عارف، انا مالي بيك، انت حر، انت مش. وانا اروح للرسام واقول له حلوه قوي اللوحه دي، بس انت كان لو اللون ده احمر بدل ما اصفر ده تديله بالقلم على وشه، صح ولا ما ينفعش؟ وانا ماليش اي علاقه بالفن. يعني هو يعني هو يقول اوكي لما يجيب other artists رسامين وناس فنانين ويقولوا له كومنت بتاعه، فالراجل صح انا كنت غلطان في كذا. انما ناس من الشارع كده اقول لك لا معايا مش هسمع كلامكم انا اسف. طب انت حاسس برضو ان شغلك بره كتير ده، ان انت قعدت في امريكا شويه حلوين، خلاك اصلا برضو نوعا ما عارف غير طريقه تفكيرك في طبعا اكيد. يعني لو حد خلي بالك انا رحت في سن خطر جدا، انا رحت 13 ل 18 عمال بتشد وعايش مع 2 اكبر مني كل واحد 6 و7 اصيع 2 في مصر. فاهم قصدي؟ فانت متخيل اللي انا شفته. وعايز اقول لك حاجه I was never عمري ما اتاثرت باي حاجه انا شفتها، بل بالعكس I was against كل حاجه غلط انا شفتها. ممكن ده ممكن يكون اثر في اللي انت كنت بتسالني عليه. فاهم قصدي؟ اللي هو لا انا هعمل اللي انا شايفه، مش هتاثر بالبلاوي خالص اي حاجه. اكيد بس كمنتاليتي السن ده اكيد انا اتاثرت بالويسترن مايند اكتر في السن ده. أيوة. واثر على طريقه تفكيري، ممكن عشان كده دايما بتهاجم ودايما ارائي ما بتعجبش الناس ويحسوا ان انا مخي مش. لا يا جماعه انا ممكن يكون ده جزء منه، بس انا اتليست انا ترو تو ماي سيلف، يعني انا راجل حقيقي ما بكدبش وما بألفش ومش بوشينه. واللي اللي مش مبسوط مني ما هو حر، ما تكلمنيش، ما تتفرجش على افلامي وما تشوفش حاجتي اللي في قلبك على لسانك. لا يعني بجد انت لو انا افلامي مش عاجباك ما تقعدش تنتقدني وتقرفني، لا ما تتفرجش على افلامي بالظبط. ما يقدرش يا ريس. انت بتقول ايه؟ كنا كلنا ارتحنا، ده احنا في ناس بتخش تتفرج على حلقات ب3 ساعات عشان يسبسبوا لنا فقط لا غير. بالظبط. فانت بقى شفت ده واللي عنده حاجه حلوه ممكن ما يقولهاش. طب يا مان خش يعني اسند بقى قول بقى يا جدع انها حلوه بقى، وبعدين نيجي نقابله حلو قوي حلوه تسميلك حلو قوي. طب ما كتبتش ليه؟ طب اكتب عشان بقيت الفهم. يعني انت لو النهارده في حد داخل في الاخراج جديد تشجعه ان هو يطلع يقعد بره شويه، يأسس بره شويه، او يقعد يتفرج بره يعني يحاول يشوف توليفه بره. بص انا عشان برضو دي حاجه ما ذكرتهاش ممكن تكون اثرت عليا سينمائيا من غير ما ناخد بالي. المرحله بتاعت سامح لما كنت قاعد مع سامح الله يرحمه في امريكا، هو كان بيدرس سيناريو واخراج وانا كنت معاه في البيت، فدايما كان هو عنده بروجكتس، عنده حاجات، عنده افلام بيتفرج عليها، عنده يعني مثلا انا بتفرج على وانا 13 سنه بتفرج على افلام مودي ألن فاهم قصدي؟ فرحت في حته كده اتفرج على ذا كوتن كلاب، اتفرج على سكورسيزي، اتفرج على ريجينج بول، ويفهمني مش بتفرج وخلاص. يفهمني ان where is the beauty, where's the art, where's the talent. هو الراجل ليه صور البوينت اوف فيو في ريجينج بول بتاعت روبرت دينيرو كلها ان سلو موشن، لما كان بيشوف الست طول الوقت بيشوفها ازاي، how does he see it، ليه هو بيصور كده. الحاجات دي كلها ممكن من غير ما اخد بالي خالص it's there. ده انا قعدت معاه 3 سنين بقى وكان صاحبه اللي عايش معانا احسان ده كان ارتست رسام، كان ليبي بس كان talented شكل فظيع
فكان برضه بيرسم ويكلمني يمكن ده حاجات اثرت عليا طبعا وانا مش واخد بالي خالص طبعا. وبعدين وجهة نظر سامح في طريقته وتفكيره في حياته اعتقد اثرت عليا جدا، لان انا سامح بالنسبه لي زميل. سامح طبعا ايه احلى حاجه اشتغلتها مع سامح؟ زي سيبك من الاعلانات وبتاع، بس انا بالنسبه لي اكتر حاجه استمتعت بيها وانت شغال معاه فيلم الباشا. فيلم الباشا هو كان السيناريو بتاعه كان هو اللي كاتب فيلم الباشا، سيناريو وحوار، وكان بيشتغل مع طارق مساعد يعني كان بيبقى كده. وانا في فيلم الباشا حاجه الناس برضه ما تعرفش عني، انا اللي عامل مطاردات فيلم الباشا كلها، انا اللي كنت سايق العربيه وانا اللي كنت بقى الستانت وانا الستانت مان وانا اللي قلبت العربيه وانا كل سايق جواها قلبت العربيه. انا كنت عامل ستانس كلها وكنت عامل الاخراج بتاع الستانس مع طارق، كنا متفقين ازاي نعملها، وانا اللي كنت سايق، فانا كنت واخد العربيات قبليها وحاطط الحديد وغير حاجات. انا مستنيه يقول على فيلم انا كنت ستانت وانا كنت مخرج وانا كنت ممثل وانا كنت الكالرست ولا عارف الراجل بتاع البوفيه ده. لا بس فعلا الموضوع بتاع ان انا سايق، ان انا كنت عامل مطاردات فيلم الباشا دي الناس ما تعرفهاش اكيد يعني ليه. كانت يعني كان انا بحب السبورتس السبيدنج، وكان عندي موتوسيكلات طول عمري وعملت كذا حادثه بالموتوسيكل، وعندي عربيه سبورتس دايما في حياتي، بحب انت متمرد عامه. انا ده كانت من هواياتي ان انا كنت نفسي اعمل ده. فطارق كنا بندور على حد يجي يعمل الفيلم، ما فيش حد، مش كانش في حد بيجي من بره، دي خالص موجوده. قلت له طارق انا هعمل المطاردات، وسامح كان قاعد قال لي المطاردات اللي انت مجنون. قلت له ما لكمش دعوه، انا هعمل مطاردات وانا عارف هعملها ازاي وانا عارف هعمل ايه في العربيه انا عندي فيديو العربيه بتقلب بيا. ابعتهولي عشان نحطه وانت هبعتهولي. عايزين نسلك له كده حاجه سبورت من بي ام دبليو كده لفه يقلبها في البحر الاحمر. بس فنوعت يعني عملت حاجات كتير. احنا بما اننا في جونه فيلم فيستيفال، فانا كنت في الهب في الحته اللي هي اللي بيبقى فيها بقى كل صناع السينما وقاعدين بنتكلم ونتعرف على بعض وندوات وبتاع. كان في الحقيقه راجل امريكاني منتج اسمه لازلي كده، حياته اشتغل بيصور مع زي حواس بقاله 20 سنه اللي هو حاجات نتفليكس اللي هو تشيسنج ماميز وبتاع، راجل كباره يعني. واتكلمنا تاتا فبيحكي لي فبيقول لي ان هو كمان متخصص في عالم الهورر اللي هو الافلام الرعب. فبيسالني بيقول لي انتوا اخبار الرعب عندكم ايه؟ فانا طبعا يعني مش ان انا خبير يعني، بس اللي هو انا ما اتفرجتش على حاجات فشيخه يعني في مصر. فقلت له احنا الاكشن والرعب، الاكشن اللي هو اكشن اللي هو ب 300 مليون دولار ده اللي هو انا بفجر عربيات وكده، سيبك من ولاد رزق الاخير بالتدخل السعودي اللذيذ، لا انا بتكلم على كده. والرعب بس ده اتفهم لان ده انتاجيا احنا ما نقدرش عليه، بيتهيألي يعني فلوس كتير جدا ما حدش هياخد الريسك. لكن الرعب ايه مشكلته في مصر؟ اعتقد مشكلته انا ما اعرفش، انا عملت فيلم رعب اسمه فيلم ورده. عشان كده بسألك عشان انت جربت. انا جربت. انا مش عارف ايه مشكلته، لان بالنسبه لي حتى بالاكسبيرينس اللي حصلت في ورده ما خسرش فلوس يعني، ورده كفرد وجاب شويه فلوس زياده. هو في حاجات على فكره، بس انا بتكلم على نسبه وتناسب. لا مش لا هو ولا حاجه. ايه ده؟ لا ما جاش يعني، ما جاش موجوده. احنا زي برضو التلفزيون، ما احنا كانش عندنا حاجات جانرز جديده. الميديم لما زادت دلوقتي مثلا السفاح مش عارف ايه، في حاجات لسه ما فيش هورر، انما احنا رايحين في حته بتاعت ان هي هيبقى فيه هورر. السينما نفس الحكايه. لما عملت ورده من فتره طويله، ورده لقى نجاح جماهيري يعتبر، ما يعتبرش كتير، بس في دايما في الهورر فيلمز مشكلتها حتى بره ان في نوع معين من الفانز هم اللي بيخشوا الفيلم ده، مش كل الناس، فبتبقى ليميتد بالنسبه للمنتج. له سوق يعني، سوق معين بالظبط. يعني انت مثلا لو في 100% من الناس بيدخلوا سينما عامه، في الرعب هتلاقيهم نزلوا الى 30%. توتال فروم ذا 100% 33% او 35% يخش رعب. فبقت انت بالظبط جمهوره اقل، فبقى انتاجه اقل. ليه اخد ريسك في حاجه انا بس هتجيب لي 35% بس جمهور، وانا ممكن افتحها ل 100%؟ لا انتج كوميدي، لا انتج بدل. المشكله دايما بتاعت الدراما، صح، الدراما جمهورنا بيتقلب. انت عايز فلوس اعمل كوميدي، اعمل اكشن. صح، اكشن عايز اكشن وكوميدي. انا قلت كوميدي اكيد، كوميدي واكشن. لا انا قلت حاجات عائليه. لا الاكشن بتاع عائليه. لا في السينما لا. في السينما احنا بنتكلم سينما بس. سينما بس. فدول اللي انت ضامنهم. اعمل دراما اللي اقل بتاخد ريسك اكتر، ان ممكن الفيلم ما يجيبش فلوس. عشان كده مثلا مع احمد شوقي لما عملت قمر 14 هو عارف انه هيجيب ليه سقف،
لما عملنا انا الحبيبي ياسمين وكريم ليه سقف، فاهم قصدي؟ بس هعمله عشان انا بحب السينما، مش بس بدور على فلوس. هو ده الفرق بين المنتج اللي ده they love movies والمنتج اللي الموضوع ده بالنسبه له صناعه. ده المفروض يبقى ممول، صح. مش المفروض يبقى منتج بيزنس. ده which is okay. انا بالعكس، ده انا الناس مش فاهمه شغله البروديوسر. هو البروديوسر اللي عنده بروجكت عايز يقومها، مش لازم معاه يبقى معاه جنيه. هو يبقى ذكي ازاي يبيع الفيلم بتاعه، يلم لفه كده، يروح للمنتجين والبتاع، يطلع مليون في مليون في 2 مليون في بتاع، بقى معاه فند. This is how it's smart producers بيفتح شركه يا ريس، كل واحد عنده عنده نسبه في بالظبط. هي كده. فده ممول. انما البروديوسرز اللي بجد اللي بيحبوا الفيلم، فيجي يعمل دراما اللي هو ممكن ياخد ريسك اكتر بس انا موافق، هكسب اقل بس انا موافق. او عايز يعمل تشكيله افلام، يعني عايز يخش 5 افلام، فيعمل واحد كوميدي، واحد دراما، واحد اكشن، واحد اكشن كوميدي، واحد هورر، واحد كذا. ففي الاخر لما بيجي يحسبها، اللي انت بتساله اللي هو ليه ما بيعملش هورر، لان هو لس الشانسز بتاعته انه يكسب من الفيلم قليل. عشان كده انا بالنسبه لي لما ورده نزل، ورده على ورده لما طلعت الفكره دي، طلعت بشكل جنوني جدا. انا فجاه قلت انا عايز اعمل فيلم رعب، وعندي الستايل، ما عنديش الحدوته، عندي اوتلاين للحدوته بس ما عنديش هعمل فيه ايه. قلت له كلم حفظي، قلت له حفظي انا عندي فكره فيلم رعب، كنا لسه مخلصين هبته. قلت له عايز، عندي فيلم رعب وبتاع ومش عارف ايه وعايز اعمله، ايه رايك تعمل معايا فيلم رعب؟ قال لي. قلت له طب ده بكلمه، هو فاكرني بكلمه انتاج. طب عايز حد يكتب معايا، مين من العيال الصغيرين الجداد ممكن يكتب لي الفيلم ده؟ عشان عايز اعمله هو فاوند فوتج، هو متصور بفكره، انا عايز اعمله فاوند فوتج، عايز اعمله زي اسمه ايه، كان بلير واتش بروجكت. أوكي. ده الستايل بتاعه. فالفيلم مش بس ان انا رايح في حته رعب واخد الريسك، لا ده انا عايز اروح في حته بعيده قوي بس جديده قوي. لو هعمل كده ما اعملش البدايه. انت بقى اللي انت كنت بتقول عليه ان هو على طول عايز يعمل حاجات جديده مختلفه ما عادش عملها قبل كده. فروحت رايح بقى ضارب نفسي بالرصاص. ازاي بقى ضربت نفسي بالرصاص؟ عملت الفكره دي وعملتها، ورحت حفظي يكلمني قال لي انا هكتبه. قلت له طب انا عندي الفكره. ولد جاي من بره بيشتغل بره، سمع هم في القريه، ابتدت القريه تتكلم على ان اخته ملبوسه دي، يعني راكبها في مصر بنقول راكبها عفريت. وهو راجع فقرر يعمل بلوج في الحدوته دي بكاميرته، التريب بتاعته كلها مع اخته. فهو هيصور الفيلم كله متصور من وجهه نظر كاميرته. اوكي. انا ستارتد كده، انا فلان ومش عارف انا راجع مصر عشان كذا وبتاع، فانا عايز اعمله عشان الناس تصدقه، مش بس ان تتفرجوا على فيلم رعب بس. فرحت رايح مدور على حاجات في الحاجات الحقيقيه، الفلاحين اللي بيطلعوا ستوريز، فلقيت على يوتيوب حاجات مرعبه. فدي بقت التيزر كامبين اوف ذس فيلم اصلا. نزلتهم تيزر على الفيلم، الشوطات الحقيقيه اللي الناس مصورها بجد، وصورت انا شويه حاجات شبهها بالظبط عشان تو ميك ات مور انترستينج عن الستوري بتاعتنا، ونزلناها كلها مع بعض. ده برضو انا وماد كانوا كو بروديوسرز في الفيلم ده على فكره. ماد سولوشن، انا ما كنتش عارف ان ماد سولوشنز بيخشوا في كو ده اول فيلم يخشوا فيه. ماد سولوشن اصلا اكبر، صلحني يا غلطان، اكبر ديستريبيوتورز موجودين في المنطقه، اكبر موزعين. يعني انت تخلص يبقى واخد منك اللوكشه ويبتدي يبعت الهند بقى، دبلج لي هندي، يبعت بولندا. انا علاقتي بماد من اول ما فتحوا، يعني انا was one of the first people that signed مع ماد. انت عندك حاجه طلعت من عندهم؟ لا من حاجتك، عندك حاجه طلعت راحت بلاد الدبلجت عندنا كان ورده اكشلي وهبته راح الهند. بلايين من الناس. لا والموضوع بتاع هبته ينفع في اي لغه، بس انا قررت اعمل ايه عشان الناس تصدق. رحت جايب الفاميلي دول كلهم وجوه جديده، اول مره الناس تشوفهم، عشان ما تبقاش شايف ان ده ممثل، فانت تصدق الستوري. انت عملت صعبها على انا عماله صعبها على نفسي قوي واكتر قوي وقلت هعملها فاوند فوتج، فلازم sometimes هم الممثلين اللي يصوروا، مش مش ما ينفعش الكاميرا مان يصور. فالفيلم ده اكشن الناس ما تعرفوش ان الفيلم ده اتصور 70% منه الممثلين هم اللي مصورين، لان هم اللي كانوا ماسكين الكاميرا. لذيذه قوي هي. انا متخيل قد ايه. عارف المسرحيه المسارح الجديده دي اللي بتبقى قاعد مع الممثلين، انت بتخش بقول لك ايه، ده بدروم. رحت بدروم، رحتها في نيويورك. لا بدروم ده هنا دي فظيعه. لا ما رحتهاش، لازم تروح. امي راحتها قالت لي عليها لازم تروح. رحنا مره في نيويورك، هقول لك رحنا مره في نيويورك، لقيت صحابي جايين بيقولوا لي انت ممثل بقى وبقيت فنان. عارف انت العيال اللي هم بيسافروا هاجروا من وانت عيل صغير،
فانا بقى رايح بقى حتى بقيت نجم يا هلا، طب تعالى بقى ناخدك لفه في نيويورك بقى. نيويورك فروحنا فلقيت بيلدينج 4 ادوار، بيلدينج كبير جدا بس شكله مهجور كده. فقال لك احنا هنخش مسرحيه هنا. قلت لهم ده بس ده مش مسرح، البيلدينج كله مسرح. بتخش يا معلم في ادوار كتير وفي اوض كتير، والممثلين مثلا عندك 30 ممثل بيعرفوك عليهم في الاول، وانت براحتك تمشي ورا الممثل اللي انت عايزه. ايه تمام. فهم بيمثلوا مشهد هنا، في 4 راحوا في الاوضه الثانيه بيعملوا مشهد قتل، فانت مش عاجبك تخش الاوضه عندك مشهد. بس هو كل ده فيلم واحد او مسرحيه واحده بجد 4 ادوار، وده يمشي من هنا يروح عند الاوضه الثانيه يتعامل مع ده، ورقم 3 يروح ل6، وانت بتجري وراهم. ايه اللذاذه دي؟ بتجري، انت مش قاعد بتجري وبتطلع سلالم. رحت انت اكيد. لا طبعا. بص انا ما صدقت. ايه ده عجباني قوي. ولو رحتوا 20 مره ما تزهقش، لان هي كل مره كل مره في واحد مختلف. بالظبط. بس دي لذيذه جدا. في اكسبيرينس حلوه معموله في مصر، حاجه ما اسمها ذا بدروم. هذا بدروم. دي برضو، بس المسرح مسرح وانت قاعد في وسط المسرح، يعني هما بيجوا وانت قاعد على السرير مثلا، فالممثل ليه مشهد فبيجي بيزيحك كده عشان يعني ما انت برضه ساعات بتقعد، الناس بتقعد ومش واخده بالها ان هو هيجي يقعد. طب لما يجي ابعد انت، لو ما بعدتش فيزقك، هيعمل لي ايه الراجل يعني؟ فاهم؟ عنده ميزانسين، عنده حركه المشهد بس حركه بس حلوه، انت بتقعد في وسطيهم وبيمشوا في وسطيك وبتاع، مش انت قاعد على الارض كده. نايس اكسبيرينس. لا فظيعه. بس طبعا اللي بقول لك عليها دي كانت لا دي خطيره دي. يعني انا مش فاكر اسمها ايه، بس هي حاجه من اكبر حاجات كان اكسبيرينس نيويورك. فانت ورده كان من البي او في او من الكاميرا بتاعت وجهه نظر الممثل. الكاميرا لا كاميرته هو نفسها اللي بيعمل بيها البلوج. بس لما كنا في حاجات كان مثلا الكاميرا مان بيتحرك بطريقه بروفيشنال، انا مش عايزه يبقى بروفيشنال، انت عايزه عشوائي. انا عايزه يبقى عشوائي، فبقوم مدي الكاميرا للممثل. واللي عايز يتفرج على ورده اكيد على بلاتفورم، اكيد موجود على البلاتفورم، انا مش عارف هو ايه بس اكيد موجود. ماشي، احنا لو عرفنا هنحطه برضو عشان بليز. بس ده انتاج يعني، ممكن ابعت لك ناخد اراء الناس. لا ما انا مش عارف انزل الفيلم. لو متباع. لا انا عندي سؤال، بما ان انت بتحب تغير كل حاجه، ايه الحاجات اللي بتتفرج عليها دلوقتي؟ تعالى نمسك كده مثلا السينما اللي بجد معصباك وعايز تغيرها. انا اللي معصبني الافلام اللي بتتعمل بتاعه البلاتفورمز، اللي باين فيها قوي ان هي البرودكشن بتاعها رخيص قوي، عشان هم عايزين يلموها في مكان واحد فتبقى لس. انا عارف وجهة النظر، بس ممكن وجهة النظر دي تبقى متنفذة بطريقة مختلفة شوية، ان هي كلها بتبقى very boring، لان هي مش حاجة بتحصل. يعني انت عشان تعمل برودكشن يوفر لوكيشنز، فهي بس تلاقي ايه، زنقنا احنا في الصحراء، زنقنا احنا الثلاثة في جبل، زنقنا في بيت، زنقنا مش عارف مين، كتروا قوي. وحاجة تانية مضايقاني، السموك في المسلسلات اللي في التلفزيون، مش في الافلام. في المسلسلات عامه بيعملوا دايما مديرين تصوير بيحطوا سموك عشان يعمل فلتر كده في الدخان. قصدك دخان سموك ماشين كده، رشه دخان كده قبل ما نصور. بتاعت عيد ميلاد ماكدونالدز دي. لا هي معموله عشان هو معموله في كل، وحتى اللي بره، كل المسلسلات بره وجوه. ده هو عشان يكسر فكره انه بيعمل حاجه للتلفزيون، بس انا شايف انه مالهاش لازمه. طب بقول لك يعني لما عملت السفاح ما فيش حاجه اسمها سموك. كنت رافض السموك. طب عندي سؤال، اخبارك ايه مع السينما النظيفه؟ التعبير ده بيعصبني وبيضايقني. انا شايف ان اللي بيقول الكلام ده يعني، او بيقول الفريز ده، ممكن ما تناقش معاه خالص، ممكن اتكلمش معاه خالص. يعني مش عايز حتى اتعب نفسي معاه، لان ما فيش حاجه اسمها كده. مفيش حاجه اسمها سينما نظيفه، لان ما بتستحماش مثلا، بتستحمى يعني ليه ما فيهاش بقى بوس ايوه ايه المشكله يعني؟ حنكش. فين المشكله يعني؟ فين المشكله ان يبقى في بوسه في فيلم؟ ان انت بتعلم الشباب. ومين قال ان البوسه دي عيب؟ دي بوسه، دي حب. في فرق بين ان انت تعمل علاقه حب وتسيب الناس تعيش مع الحدوته دي وتصدقها بطريقه محترمه ونظيفه، وليه نعلم ولادنا ان البوسه عيب اساسا عشان مش متجوزين؟ لا، في حاجه اسمها سن، انت سنك كام سنه، فانت ما دام عندك ريتنجز ما تقوليش حاجه اسمها قصادها سينما نظيفه. انا اعمل اللي انا عايزه، وانت ليه تحط لي قوانين على الكرييتيف بروسس بتاعتي وتقعد تقول لي؟ وانا راجل عارف على فكره العادات والتقاليد، وانا بعمل مشهد بورنو مش هعمله طبعا، مش هعمله، اكيد مش هعمله. ولما هعمل حاجه هعملها بليميتس وهعملها بطريقه معينه. انما ليه تنتقد لي بوسه؟ ده قلبوا الدنيا على البوسه في الفيلم بتاع عمر 14. يا لهوي، ليه يا جماعه في ايه البوسه؟ 2 راشدين
شريف رضا وخالد نبوي، في اكبر من كده سن. طب ليه؟ وايه اتس لاف كيس ولا فرنش كيس ولا بطيخ؟ راجل بقاله 38 سنه ولا 18 سنه بيحب واحده ونفسه يشوفها ويحضنها، في الاخر قالت له يس اوكي بعد 18 سنه. مش هيبوسها؟ ليه نشوف البوسه وليه ما نشوفوش؟ والشفتين ما نشوف؟ وليه ما نشوف كده؟ عارف الاسود؟ ايوه الشمس رايحه اولا ليه ما نشوفوش؟ اتنين، هو احنا هنضحك على بعض؟ يعني هو لما اخدهم وينزلوا تحت الفريم كده عارفهم، او مقاطع على الشباك بيرفرف ده الشباك بيرفرف دي معناها مش بوسه اكتر. لا طبعا. فانا بقول لك الليميت بتاعت المشهد هم ماسوا بعض، ذاتس ات. بس هو الناس بتاخدها ان انت يعني عشان هنا والعادات والتقاليد وكده، ان انت كده اكنك بتوري الناس ان ده عادي. هو احنا مش في افلام ما بتبص فيها فاتن حمامه بتتبس؟ لما بيشوفوا دلوقتي، لما بنتي انا قاعده دلوقتي بتتفرج وشافت فاتن حمامه بتتبس من عبد الحليم، هل دي وجهه نظر انا هاجي اقول لها ايه عن ان ما شافتش احمد فهمي بيبوس مش عارف مين اللي هم بتوع دلوقتي؟ ايه الفرق؟ يعني انا هاجي اقول لها لا بصي زمان ده، انا بص بقى هحكي لها ايه، اقول لها زمان يا حبيبتي دماغ الناس كانت نظيفه، ما حدش كان دماغه وسخه، فكان البوس عادي. انما دلوقتي ما ينفعش لان دماغنا بقت زباله. فيعني خلاص استفزناه حاسس احنا اتفقنا ان احنا نفتح معاك الموضوع ده، استفزناه وطلعنا اللي احنا عايزينه. غير بقى انا صعود على احمد فهمي اتلطف يا عيني. سواء دلوقتي تمام مفيش حاجه. بسطت، استفزتني، بسطت بقى على الشتايم اللي هتجيلك ده. انا ماليش دعوه على فكره، انا رديت كل الردود النموذجيه. انا شايفك ولو انا شايفك انا هقطع عليك لعب اديتنج بقى. ايوه سيبني. انا شايفك ان انت مبسوط باستفزاز. انا قايل لك انا قلت لك بلاش تقول لي الجمله دي. طب تعالى نروح لموضوع عائلي جميل. قول. بحث عن علا. الموضوع على فكره بجد برافو على طريقه التصوير بتاع ده بجد. بجد كنت تحسه مسلسل بس هو في نفس الوقت رياليتي شو. خلي بالك دي شهاده واحد من بره الميديا. ايوه والله فكره اصلا في وسط المشهد مره واحده تقوم هند صبري بصه ومكلمه مع الكاميرا. بس بالتالي ده ستايل موجود، ده ستايل بس اتعملت بطريقه طبيعيه قوي قوي. هو اللي انت بتقوله ده ليه ناجح البحث عن علا ده؟ اعتقد ان هو كان ليه جمهور من الاول، اللي هو كان لما كان عايز يتجوز اللي هند عملته. بس انا لما كلموني على البروجكت دي من الاول خالص، انا كنت عايز اعمل، انا كان عندي 2 اوبجكتيفز. انا كنت عايز اشتغل مع نتفليكس، كانت لسه فاتحه، وكان عندي هند ما اشتغلتش معاها، وكنت عايز اعمل كوميدي، يعني حاجه جانرا انا ما عملتهاش، وانا بحب كل شويه اغير. يعني عملت الرعب، عملت السفاح ده ثريلر، مش عارف يعني كل حاجه مختلفه عن التاني، فانا بحب اغير. لما كلموني قلت لهم طب انا تمام، بس انا عايز اغير مش عايز اعمل اللي انتوا عملتوه في الاولاني، عايز ان انا اغير الاولاني يبقى ليه اسلوب مختلف، يبقى نوع الكوميديا مختلفه، بدل ما يبقى كان فارس. انا مش عايزه فارس، انا عايزه عادي، عايزه فارس كوميدي، اللي هو يعني بتعتبر كوميديا بس بتبقى كوميديا افيهات، كوميديا يعني ماشي. كوميديا انا ما بحبهاش دي خلصت بصراحه اصلا قوي كوميديا بالظبط. فهي لا، هو موقف اللي انا عملته بيسموه كوميديا الموقف اللي حاصل. في موقف حاصل حقيقي جدا، في فليفر كوميدي which is fine. وافقت هند، هي كانت كو رايتر وبروديوسر، وافقت، ونتفليكس قالوا يا ريت بتاعي يبقى حاجه مختلفه. شقلبنا وي روت الجزء الاولاني كله تاني اللي هم كانوا كاتبينه، وديته في الحته اللي انا بحبه يعني عشان ابقى مرتاح. وابتدينا نشتغل. اعتقد الشخصيه كان ليها باك جراوند مع الناس، عشان كده هي نجحت. الموضوع طلع حقيقي قوي، وطلع كومبليتلي ديفرنت عن التاني، فعمل نيو فان بيس. ناس ما كانتش يعني دايما المخرجين بيخافوا جدا من سيزون 2 ده. عشان كده انا عشان كده اللي حصل ايه، انا ما اعتبرتوش ان هو سيزون 2، اعتبرته من اول وجديد. هي لو سيزون 2 ما ينفعش. انا اول واحد ما شفتوش، انا اهو واحد من انا ما شفتش واحد. لا هو اول واحد مثلا كان ديفرنت ستاندرد، هي نفسها ديفرنت ستاندرد، الطبقه الاجتماعيه بتاعتها اختلفت. انا اصلا ما اعرف عنه اي حاجه. لا انا كنت قاصد ده علشان مش عايز اربطه قوي بالاولاني، لان هي كانت كومبليتلي نيو ستوري، قصه جديده خالص، حدوته جديده خالص للست، والمعركه اللي هي داخله فيها معركه قويه جدا، وانا بحب الحاجات بتاعت الستات، انا برو ويمن جدا. فلما الحاجات دي بتسخني لا بسخن. وجهه نظري كانت بسيطه لما بتكلم على الاخراج، ان هم انت ما تحسش ان في اخراج. هو ده أيوة ده ستايل بالظبط. انا ده موضوع بيقع فيه مخرجين كتير قوي في بدايه حياتهم، اول شغلانه اعملها وبتاع، انا عايز اخرج،
فممكن يخرج لدرجه ان هو بوظ لك، عايز افنفن، بوظ لك الموضوع اللي هو انت بتتكلم فيه. مش محتاج كده، محتاج اشوف الممثل، محتاج اشوف الاداء، محتاج اشوف اللي بيحصل. كل الحكايه ان لازم لها نيو فليفر. مشكله الدراما المصريه دايما بيحصل ان الناس اتنين بيتكلموا، فتلاقيهم دايما قاعدين بيتكلموا على الكنبه. بيتكلموا ليه؟ بيتكلموا على الكنبه. طب انا ممكن اقوم واحنا على الكنبه واكمل لك الموضوع وانا ماشي للمطبخ، واخش افتح الثلاجه واجيب علبه الجبنه، اجيب علبه الجبنه واجيب واعمل سبريد ونقعد نتكلم واكل ونغير، واجي تاخد الطبق ونيجي وتقول لي هات قطمه في نص الموضوع. الله، ليه ما بنعملش كده؟ علشان عنده مشاكل تانية انا عارفها. المشاكل بتاعت ان انا لازم اعمل a lot of minutes. لازم في الحسابات بتتصور ده في الدراما بتتحسب المنتج بيحسب لك بالدقيقه. انت بتصور كام دقيقه في اليوم؟ انت لما بتخلص يوم التصوير خلص ماتيريال، يكتب ورا المخرج عشان يكلم المنتج يقول له احنا النهارده يا ريس صورنا 23 دقيقه. ليه؟ علشان جو محامين ده تخلص الساعه، عشان انت عايز تعمل حلقه 45 دقيقه، وهو المنتج مديك شهرين تصور فيه عشان يعرف يحسب كمان الايام هتخلص في قد ايه، هيصورهم ازاي. فانت هو دلوقتي عامل حسابه على 20 دقيقه في اليوم، هو الراجل بقى بيصور 12 كده، المنتج عرف ان هو لبس دبل. ده خلاص المسلسل كله في الدبل، راح في ده هو بقى. تعالى لا نقف وقفه بقى، اعمل لك اغيرك اجيب لك واحد تاني. عشان كده اقعد لي بقى، اقعد على الترابيزه بقى. علشان كده انا مش هدخل معركه رمضان دي عمري، لان دي معركه رمضان. برافو عمري. انا ما بحبش رمضان، خناقه كده، مدرسه تانية بالظبط. انت بتعمل 30 حلقه في 75 يوم، هو بيديك شهرين ونص بيجيب. عمرك ما تقدر تعمل اللي انت نفسك فيه. بتضطر بقى تعمل ايه؟ اقعدوا على الكنبه وقولوا لا مش هعمل كده. اعمل انا بقى 8، اعمل 6 حلقات شاهد ونتفليكس، واقعد السيريز اللذيذ ده. نتفليكس لذيذ. بالنسبه لي ما كانش عندي اي بسمع ان هم بيدخلوا جدا للمنتج. لا بس ما هم اللي بيبقوا المنتج، لا يعني للاكزيكتيف بروديوسر اللي بينفذ، هم عندهم قوانين معينه بيتخنق منه المنتج. بس انا كمخرج ما حسيتش بيهم خالص. انت تمام؟ ما حسيتش بيهم خالص. اوكي. انا واخد بالي ان في الفتره دي ترند كده، الحته بتاعه الرياليتي، الطريقه بتاعه التصوير بتاعه الرياليتي شو، اللي هو فجاه في وسط حاجه تقوم مفصوله وتكلم الكاميرا. احنا عملنا اصلا حاجه مش كده، بس عملنا اعلان كده وقمنا بقينا في وسط الاعلان بنقوم يعني يطلع المشهد وبعد كده بنشرح اللي بيحصل في المشهد بطريقه رياليتي كونفاس. هو اصلا لما يتفرج على الحلقه والاعلان هيتحط في اول الحلقه فهيشوف. بس خدت بالي ان في كذا حاجه دلوقتي رياليتي شوز عماله تطلع في مصر. يعني واضح ان ده الطريق. فعشان كده لما افتكرت، عشان كده كان خلاني افتكرت دلوقتي البحث عن علا، ان انا افتكرت ان ده كانت اصلا طريقه التصوير بتاعته نوعا ما. لا هو احساسه بس. لا هو يعني لو هعمل رياليتي هعمل حاجه تانية. لو انا هعمل رياليتي هشوف الكاميرات. هتشوف يعني الكاميرات طبعا. لو انا عايز رياليتي اكتر هو شو اعلن كده، لا اشوف كاميرات بعض طبعا. لذيذ ده احلى. واشوف الراجل ماسك بوم في فريم ويخرج كده عشان تصدق. في فريم ويخرج. الرياليتي اكتر هتلاقيه عامل زي اسمه ايه، مودرن فاميلي. مودرن فاميلي ازاي؟ انا في بحث عن ده اونلي ثينج هو ما اسموش بقى رياليتي، عشان هو ده اسمه بريكنج ذا فورث وول، ان هي بتعدي الحته بتاعت الكاميرا. في وول يعني دلوقتي الكاميرات دي مثلا في بيننا وبينها وول، حاجه اسمها ايماجينري وول كده، خط عمرنا ما بنعديه، عمرنا ما نبص كده. لحظه، الكاميرا اهي او خليك في دي اللي هي بتصورك فيكس. انا المفروض ما اشوفهاش. فين الوول بيني وبينها؟ كده. لا لو احنا الثلاثه هي نفس الحكايه، اكنها مش موجوده. لو احنا الثلاثه كده نفس الحكايه. لو احنا الاثنين تبقى كده. فانا المفروض ان انا انا عيني ما تروحش هناك. عشان كده دايما لما اتنين بيقعدوا يكلموا بعض بيقول لك ما تعديش الخط بتاع الكاميرا، يقعد يقول لك خط وهمي ده سيبك منه. بس بريكنج فورث القانون دي حاجه الناس بتوع المعهد اللي انا ما درستوش، اللي انا اصلا ما درستوش. زمان قوي كنت اقول في التصوير بصور مين يا جماعه هنا من المعهد ولا بصور مين من المعهد؟ فكل كتير قوي انا ما بدخلش معهد وانا المخرج. عرفت ازاي؟ ومالكوش غدا. كنت دايما بهزر. كان ديف شابيل مره كده في ستاند اب كوميدي، كان عامل سكتش كده لما كان عنده الشو بتاعه. كان جاب واحد وايت بوي كده داخل بصينيه وبتاع، قال له هات لي مش عارف الكوت، فداخل فراح مسكه كده على المزرعه، قال لهم واتس كيفن هير ستاديد مش فاكر فين وعامل ماسترز في مش عارف مين. انا ماي هاي سكول دروبت. هو بيشتغل عندي. جود جوب كيفن جو.
انا دي نفس قهرة النفس بتاعت تتشال من المشاهد دي. جحيم يا جحيم جوه جحيم. لا انا تصدق انا النهارده بجد اتعلمت حاجات كتير قوي. مش بهزر والله العظيم، فعلا اتعلمت حاجات كتير قوي. فموضوع عندي ده اسمه بريكنج شيز بريكنج ذا فورث وول. في وول كده ممنوع البريكنج لفه مره بنتكلم غير الرياليتي. الرياليتي مور هاندز اون، الكاميرات بتشوف بعض، ممكن الممثل يبص لك وزي ما كان زي ما بقول لك اكزاكتلي ده المودرن فاميلي از ده اكزامبل. اوكي كان عندي سؤال نسيتوني سحلتوني انتوا في الفورث وول. كان عندي سؤال لذيذ قوي كنت هيبقى كده لولبي. طب خلينا نخش في هبتة 2 عشان الناس لا قبل ما نخش في هبتة 2 امبارح في مهرجان الجونة السينمائي كنا حاضرين، انت ما كنتش شايفنا، كنا قاعدين وراك بصفين وهشام نزيه كان بيلعب مزيكا. ايه الراجل ده؟ حاجه جميله. ايه ده؟ كنت بقول لكريم بيقول لنا مبسوط وبتاع. كريم اول المهرجان يحضروا في حياتي يعني. نايس. كل حاجه كل حاجه جديده، ومش كل حاجه نايس عشان احنا بس في البودكاست ده احنا حق يعني، احنا حقانيين بنقول الحق يعني. في حاجات هو في البتاع اللي المبالغه دي فيه وفي حاجات عجبته قوي. لا امبارح هشام نزيه امبارح فظيع. فهو بيبص لي فبقول له الفكره الفرق هنا بين ده واي موسيقار تاني ان هو عشان بيعمل ساوند تراكس فهو المزيكا هي اللي بتحكي القصه نوعا ما يعني. انت بتحكيها من الكاميرا والفيجوالز، هو بيحكيها من الميوزك. فانت عندك كل ساوند تراك هو واحد ابراهيم الابيض وهوب هيبتا وهوب، كل واحد احساس وكوميدي وبتاع وثريلر. فهو كل تراك مختلف عن التاني، فانت قاعد مبسوط. لو زهقت في واحد اللي بعده لذيذ طبعا. المهم فجاه هشام نزيه يا جماعه في نص الحفله قام وقال لك هادي بوجوري وهمتا ودب وطك فاهم، وشغلوا ولعبوا. قال لك الوحيد اللي عارف يمشي كلامه في الاخر ويقنعني غير المزيكا. بدخلوا بعد برضه في هبتة 2. طبعا بالهبتة 2 بالعكس، ده هبتة 2 كمان في. طب احكي لنا على واحد وخلينا وعلى قد ما تقدر قول لنا 2 ده انظام. واحد كان هحكي لك على موضوع هشام ده عشان موضوع المزيكا دي دايما sometimes بيحصل ان احنا بنختلف في وجهة النظر. انا بسمع كتير جدا بس في الاخر لو انا مش شايف اللي هو شايفه ما اقدرش اعديه. يعني ما اقدرش بالنسبه لي يبقى تمام مزيكة فيلمي يعني فاهم، ما اقدرش فهو كان شايف الفيلم من وجهة نظر وانا شايفه من وجهة نظر وفي الاخر قعدنا مختلفين كتير واضطرينا نغير مزيكا عشان انا ما كنتش شايفها يعني. بس في الاخر اللي انت سمعت شفت امبارح هو عظيم صراحه. وهو داخل هبتة دي كمان كانت اشعر خطيره. وهبتة 2 عايزك فيها قد ايه؟ 2 weeks صورنا 4 أسابيع، فاضل لنا اسبوعين وبعدين ابتدي امنتج واخلص، وبعدين هشام بقى والتيك اوفر مزيكا. وفي هبتة ده يعتبر هبتة 2.0 دم جديد خالص، جنريشن مختلفه. ده دم جديد. انت كمان قلت لنا ان انت احتمال تستعمل فيه الذكاء الاصطناعي. ده دم جديد، ده اللي انا ما كنتش فيه برضه. لا ما احنا اتفقنا خلاص ده مش عارف. لا انا بوضح بحاول اقنعك ما تخليهوش هياخدك في الاخر يصابك 20 مشاهد يقول لك الحبكه الدراميه. لا انا في عالم السوشيال ميديا امان خلاص، الحياه اتغيرت. هو واخد لي فيديوهين 3 behind the scene. بقول بصوا ده انا كنت هنا اهو. مش مهم الفيلم، المهم اني باخد انا فانت كنت بتقول لنا بره ان انت استعملت كمان. ما هو ما عشان كده بقول لك هو هبتة 2.0. هو اسمه المناظرة الأخيرة. الفيلم ده اسمه هبتة المناظرة الأخيرة، هو الجزء الثاني من هبتة. انما لو ما شفتش هبتة 1 برضو هتستمتع بالفيلم لان هم مش درناتا كنت لذيذ قوي الموضوع. مش تتابع بين الاثنين. لا هو الكونسبت نفسها بتاعت اللي كانت هبتة ستاندز فور كرواية واتحطت في الفيلم الاولاني هو نفس الحكاية اللي هتحط في الثاني. انا اقدر اقول دلوقتي في مرحله طبعا كنا احنا لسه مش عارفين هنعمل ايه في الفيلم، وكنا واخدين قرار انا وهاني ان احنا عمرنا ما هنخش الفيلم ده الا لما يبقى فيه عندنا حاجه موضوع احنا واثقين فيه وعارفين ان هو هيبقى كويس وعارفين انه هينجح زي ما نجح الاولاني ممكن احسن كمان. ففضلنا نعمل كده. انا بصور اللي انا بصوره ده درافت 22. درافت 22 ده ان انا عملت 22 نسخه سيناريو عشان اصور الفيلم اللي انا بصوره ده في الكتابه درافت 22. احنا عملنا الفيلم ده 3 مرات وهديناه، و3 مرات كانوا مواضيع مختلفه تماما. كل مره بنمسك موضوع ونشتغل عليه وبعدين نحس انه لا نهده ونرميه. فبقى لنا 6 سنين 7 سنين دلوقتي بنكتب موضوع 7 سنين هبتة 2 7 سنين. عارف ليه؟
لان انت واحد كسر الدنيا. ده حاجه مرعبه جدا طبعا، عشان تجيب اعلى او حتى نفس المستوى. مش بس ايراد ادبيا. ايوه ادبيا. انا دلوقتي عندي فان بيس، الناس هتفضل تفتكر الفيلم ده مدى الحياه. يوم انت طالع لهم عامل لهم فيبتا 2 وتبوظوا بس، فاهم؟ والاكسبكتيشنز، التوقعات عاليه جدا، فانت لو عملت ممتاز مش ممتاز قوي الناس هتطلع تقول حاجه وحشه. لازم. ده كان موجود في الاولاني من الروايه. الناس بتوع الروايه دايما الفيلم ربنا يسهل يبقى كويس. الفيلم طلع الحمد لله كويس. بس ده احنا عاملين فيه مجهود كبير قوي وفتره طويله، وعندنا تركيبه ممثلين مختلفين عن بعض يعني. طب استعملنا الاي اي في ايه؟ لا مش هقدر اقول في ايه، بس مستعمل. طب ما خلينا اسالك على حاجه هنا وانا كده مرضي. انا حاسس ان احنا عملنا واحد ماستر كلاس محترم. كنت قاعد برضو في ندوه في المهرجان اول امبارح، كان اسمها جيميناي وبتاعه، وطلع حد بيعمل بيتش للستارت اب، شركه اي اي هتبتدي تتدخل في عالم السينما والاعلانات. وحطوا اصلا ابتدوا البيتش بطريقه صعبه، ورونا فيديو كده عادي فشيخ، فيديو بجد. فيديو حاجه واو، وناس وبتاع، وواحده بتكلم الثانيه، روشه جدا. وده بعد ما خلص قال لك ده مش حقيقه يا معلم، ده كله ايه، تك على الزراير شات جي بي تي. فابتدت بقى كانت موجوده امينه خليل وفراج وبتاع واستاذ يسري نصر الله وطارق الجنايني. طلع قال لك في نص البتاع هشتريه، لو ما كسبش هشتريه. انا مش فاهم معايا يكسب ولا لا، كانوا عايزين 600 جنيه عندي والله العظيم. وفي الاخر كسبوا المركز الاول. التساؤلات كانت انه هل الاي اي هيغطي على الكائن البشري اللي هو الممثل انه يمثل، وبعد كده وصلنا مرحله انه لا مش هيغطي قوي، بس احنا ممكن نستخدمه في المشاهد، اللينكج ما بين مشهد ومشهد. بمعنى ان انا مثلا انا بعملش اكشن في مصر لان الاكشن عايز 300 مليون دولار، افرقع بقى كام لامبورجيني واطير حد مش عارف الجو ده. فهو قال لك احنا ممكن بقى نقتصد كل ده ونحطه يبقى اي اي، يبقى مش حقيقي. سؤالي رأيك بقى كمخرج وفنان وكده، هل لما نبتدي نستعمل الاي اي ونطلع بيه حاجات فشيخة حلوة جدا في افلام، والفيلم يبقى متصور بني ادمين بس في النص في حاجات اي اي، هل انت شايف ان ده عادل ام ظالم؟ يعني هل احنا كده كنا في زمان المخرج ومدير التصوير وبيتعبوا وبيقلبوا العربية وبيعملوا كده احنا ريحناهم وقعدنا بقى في البيت بنكتب حاجات عشان الحتة اللي في النص، ولا ظالم ولا عادل؟ بص، هو ليه كذا مستوى. يعني في حاجات زي ما زمان قوي لما ابتدت الجرافيكس، فلما طلعت الجرافيكس قال لك بقى مش عارف ايه وهنبطل وبتاع، وبعدين في الاخر لا، الجرافيكس انت ممكن كانت دايما مستخدمه مثلا في الاكشن، في افلام الاكشن والحاجات دي كلها. بس في حاجات تانية الناس مش بتاخدش بالها منها فيها جرافيكس. يعني النهارده لما انا بعمل فيلم عادي خالص دراما وعمل ديكور بتاع عايز اعمله تاريخي مثلا، ومعاه ديكور شارع سنه 35 ولا 30 ولا 40 والعربيات القديمه، بعمل ديكور شارع، بعمل كم مبنى وبجيب كم عربيه بيعدوا والناس لابسين ماشيين على الرصيف. بقيه المدينه دي كلها ما هي معموله بوست برودكشن، مش حاجه مش مضره جرافيكس. ما هي ما ضرتنيش، بالعكس خلتني اعمل حاجه فيها الكرياتيفيتي اللي انا نفسي طول عمرها. انا كان طول عمري نفسي اعمل الهليكوبتر سين في المدينه وادخل لحد الويندو واشوف البطل جوه المدينه، فده جرافيكس. طب ما انا عملت اللي انا نفسي فيه. عمره بقى. انا ليه بقول لك؟ لان انا شايف انه يعني انا يعني عندي دلوقتي لما بقول انا مستخدم اي اي في هبته، انا مستخدم اي اي في هبته في حاجه دراميه فور ذا بنفيت اوف ذا فيلم، لحاجه كويسه للفيلم، لحاجه عمري ما كنت هقدر اعملها الا لما بقى فيه اي اي. بس معلش هقطعك في دي. انت بتتكلم على مدينه في الثلاثينات. لا انا مش قصدي اللي انا بعمله دلوقتي. لا انا بتكلم على الاكزامبل اللي انت كنت مديه. سيبك، مش بتكلم على هبته دلوقتي، بكلمك كمخرج بيقول رايه في الاي اي. انت بتتكلم على مدينه في الثلاثينات، المدينه دي انت عملت منها شارع وثلاث بنايات واربع عربيات وضربت الباقي كله جرافيكس، فانا اشتريت لان المدينه دي مش موجوده في الحقيقه. يعني انت ما تقدرش ترجع تصور في الثلاثينات. ما هو ده اللي انا بكلمك، ده مبرر. لكن انا بكلمك في ان المخرج يبقى بيصور فيلم اكشن في 2025 عادي جدا، وفي مشهد عربيه بتخمس وطلع مش عارف خبطت بني ادم، فانا اعمل ده يا باشا، مش تصوره، مش هنزل الشارع اصوره. هل انت مع ده ولا ضد؟ لا معاه، في حاله ان انا ما اقدرش اعمله. ليه ما تقدرش تعمله؟ ما اقدرش اعمله، مكلف زياده عن اللزوم مثلا. معاه، ما انا بقول لك معاه في الحاله. طب ما ليه؟ ما انت طارق العريان في الفيلم الاخراني في حاجات كلها معموله جرافيك طبعا. يس. بس هو ما لغاش خالص المطارده، هو عمل المطارده. هو ده دايما اللي هيفضل الفرق. مهما يقولوا لك احنا هنعمل ده من اوله لاخره، لا هو مش من اوله لاخره، عمره ما هيتعمل من اوله لاخره. لازم يبقى فيه بيس ريفرنس للي هم عايزينه.
لازم يبقى في حاجه متصوره اساسيه وبعدين هم يشتغلوا عليها. فعمرها ما بتتقتل خالص شغلانه الممثل. يعني ممثل في اخر الفيلم فاضل له مشهدين وحصل له حاجه ومات، نلبس الفيلم؟ لا، انا مع ان احنا بقى نخترع الراجل ده AI ونحطه ونعمل بيه المشهد اللي فاضل. بس طبعا نروح عزاه وكده الاول والله طبعا كده. انا بتكلم يعني في حاجات اللي هي ايه impossible. انا شايف بقى، طب انت لحد دلوقتي في مخرجين بره عندهمش حاجه اسمها بوست برودكشن في افلامهم. باتمان 1 and 2 بتاع نولا مفيش شوت جرافيكس، العربيات اللي اتقلبت والبتاع وباتمان بالبتاع بالموتوسيكل مفيش شوت جرافيكس. رافض، هو ممنوع عنده جرافيكس في افلامه، ممنوع. he does not believe in it لانه هو راجل. انا عندي نفس الشيء. انا ما I do not trust فيلمي في ايد حد تاني غيري. فلما بتقول انا شوت جرافيك قاعد على ايده يعني، لا غير برضه، غير لو انا مصور كل حاجه شايفها لايف بتاع. في حاجات دلوقتي تعلم جرافيكس عادي وتجازف. لا في حاجات لما بتعمل كل ما انا بعمل اغاني وبعمل افلام وبعمل اعلانات فيها جرافيكس موت. انا عارف البيزنس، بس في السينما لا، انا I prefer كل حاجه تبقى في ايدي. I do not trust anybody في الحاله دي. انا السؤال اللي بصراحه اللي في دماغي، لما يوصل في الاخر ان الاي اي يبقى جامد، يبقى كل الناس بتستعمله، هل ده هيخلي ان مفيش فيلم احلى من فيلم عشان كلهم بقوا عندهم نفس التولز؟ لا، لان انت ده في حاله بقى ان انت تجيب AI يعمل فيلم من اوله لاخره. لا انا بتكلم حتى على السينز، يعني حلاوه الاكشن برضو، افلام الاكشن اكترها اللي عارف الواو الفاكتور بتاع اللي هو ايه ده الحلاوه، ازاي عملوا دي اصلا، ازاي عمل ده. انت بتخرج من نطاق الفيلم تسال ده اللي بيبهرك. توم كروز ده اللي بيبهرك يعني بنى حياته على كده اصلا يعني. طب ما ده اتلغى. ما هو طب انت ليه لسه، ده انت لسه قايل اكزامبل. هو توم كروز ما يقدرش يعمل كل اللي هو بيعمله ده. كان بوست يرمي نفسه من فوق الجبل بالموتوسيكل، وهو كان ممكن عادي جدا يتعلق بواير ويكملوه بوست. لا انا فاهم. لا انا بكلمك دي نفس وجهه النظر اللي انت بتتكلم فيها. it will never die. في ناس مش هتعمل ده، هتبقى حابه ان هي تعمل الحقيقي. انت دايما هيبقى عندك، فهتتعلم عينك بعد شويه، بعد فتره لما يبقى في AI، لا انت عينك هتعرف الفرق بين ده وده. هو لحد دلوقتي you will learn. لا معرفش بعدين بقى بس قدام مش هتعرف اساسي قدام. بس برضه مش هيلغي الموضوع. زي الناس اللي بتقول لك لما ظهرت البلاتفورمز، الافلام والمش عارفين الناس مش تروح السينما. لا هتفضل تروح سينما. This is ده بيزنس في امريكا، وهم نفسهم هم اصحاب البيزنس بتاع السوشيال ميديا، وهم نفسهم اللي بيعملوا كل حاجه. they will never kill the Hollywood. دي عمرها ما هتموت لو ما فيش سينما، عشان بقى في بلاتفورمز. لا طبعا تفضل طول عمرك نفس الناس بتحب تكسر او هز السينما شويه الكورونا، مش بالظبط مش البلاتفورم. طيب ما تهزتش لما يبقى ولاد رزق جايب الارقام دي، ما تهزتش. لو ولاد رزق كان جاب 220 مليون كان هيضبل. لا بس 220 مليون دلوقتي، وده وحش في فيلم مصري؟ لا مرضي. طبعا مرضي جدا. طب بص انا انبسطت جدا وبجد انبسطت. وانا برضه والله. تسلم ايدك يا سيدي المعلمين. اي خدمه. هانت اللهم صل على النبي. الصوت الحلو ده لما بقرب تلاقي صوتي بقيت مذيع. لا مش عايز تلعب. هننهيها بسؤال مركب او سؤال مقسوم نصين. اولا عايزك تدي نصيحه لاي حد عايز يخش عالم الميديا، بالذات عالم الاخراج، تمام، حد صغير، فتقول له كده ان يعني انت رايك ايه، توجيهه يبقى عامل ازاي. بس قبل ما ترد على السؤال ده عايز اعرف، لو انت مخرج في نفس انت مخرج في مستوى معين، وعندك مسرحيات وكليبات واعلانات وسينما ودراما، ماشي، عشان راجل مادي، بس رتبهم لي باكثر دفعا لاقل. دفعا فلوسا ولا باشن؟ لا فلوسا. يعني اعرف الاعلانات مثلا فلوسا يعني استريه. فلوسا. انا عايش على الاعلانات، كله بيقول كده. الاعلانات دي طبعا انا مخرج عايش. انا بقى لي 20 سنه 25 سنه بعمل اعلانات. انا من سنه 2000 بعمل اعلان، مخرج اعلانات. انا مصنف مخرج اعلانات مش مخرج سينما عارف اصلا. انا لحد دلوقتي مع كل الافلام بعد كل اللي احنا اتكلمنا فيه ده، عشان قعدت كتير قوي بعمل اعلانات، ولحد دلوقتي الحمد لله بعمل اعلانات. فدي بالنسبه لي نمبر 1. نمره 1 دراما. مسلسلات نمره 2 عشان اطول ولا لا عشان عدد الحلقات يمكن، فبنقبض اكتر. ما اعرف عشان غالبا. لا وبالتالي التوزيع بتاعها اكتر. لا بس انا هو بيكلمني كمخرج، عدد ايام التصوير. ماشي. وبعدين السينما. اذا ليه كنت حاسس الكليبات هتبقى بعد الاعلانات؟ لا كليبات كانت زمان، دلوقتي لا.
دلوقتي البيزنس بتاع الكليبات كله اختلف. يعني زمان كان انا بكلمك ايام بقى مزيكا وميلودي ومزيكا، فدي كانت انت الناس بتخش بتقعد بتتفرج على اغاني، ما حدش كان بيتفرج على افلام. صح. كانت تخش الكافي شوب تلاقي الاغاني ميلودي ومزيكا شغالين. فكانت كانت البادجتس اكتر من دلوقتي. شوف من 20 سنه كان البادجت دبل دلوقتي اصلا. يا نهار ابيض. ايوه من ساعتها دبل دلوقتي. انا وطارق انا عملنا كميه اغاني. كان طارق المخرج، انا كنت بروديوسر ساعتها وكنت لسه قلبت مخرج. كنا بنشتغل بقى بارقام يعني دبل دلوقتي فعلا. دبل دلوقتي فعلا. الرقم 4 يعني 4 المسرح زي ما عنديش اكسبيرينس قوي المسرح الا واحده يعني. مسرح والاغاني تقعد لا يعني لو تحسبها الاغاني يمكن فلوسها احسن من المسرح. اوكي. المسرح انا دي عملتها برقم بملاليم. انا لو قلت لك رقم، بس انا بحس المسرح برضو مش سهل لان انت لايف. ما هو انت لو عملت المسرح ده، بس انا في شريهان ما عملتش المسرح. انا عملت مسرح اللي هو اوكي ماشي. هنشيل بعد براد. طب نصيحه اخيره بقى لاي حد عايز يبقى مخرج. والنبي نصيحه للبيع، عشان انا بصراحه اكتر حاجه شداني في كل اللي انت بتقوله، انت بتعرف تبيع الحاجه اللي انت الفكره اللي انت بتعملها بطريقه لا مكيفاني. حاسه كده كل مره عارف اللي هو عندك خطه انت داخل عارف هتبيع ازاي. لا في ناس كتير قوي على فكره مبدعين ويمكن اكتر منك ومني ومنهم على بعض مش عارف يعمل ايه، مش عارف يبيع. لا انت بتبيع. لا صراحه يعني مش بس حتى فكر عندك الفكره نفسها. انا هعمل كذا عشان اعرف ابيعها بالشكل ده. صح. حلو السؤال. هو ده حصل في كذا بروجكت بالنسبه لنا. ان انا بنفكر احنا عندنا برودكت بتبقى حلوه وبيبقى عندها مشاكل في ان انت تعرف تحطها في قالب كويس انك تبيعها. فانت لازم دايما تفكر مش بس العادي، يعني تفكر ان انت تبقى بتكسر القانون بان انت جو اوت اوف ذا بوكس. ايه اللي ممكن اعمله عشان اخلي الحكايه دي تبقى سهله في بيعها. فانت لازم تفكر يعني زي التريلر اللي احنا طلعنا بيه. طب ما احنا هو الناس رحت انت قايل لي بايلوت، هو ده المعتاد يعني. من الجمله دي اقدر اقول لك ما تفكرش. انا دايما حتى كان بيقول لي شريف صبري المخرج فظيع، انا اتعلمت منه كتير قوي في الاعلانات. شريف دايما كان بيقول لي هادي اول حاجه تيجي على دماغك ما تعملهاش. انا عندي بلان ان انا عايز ابيع العربيه دي، اول فكره تجيلي في ان انا ابيع العربيه دي وابقى فاكرها حلوه خليها على جنب ما تعملهاش. اعمل اللي بعدها. عشان انت غالبا شفتها في حته قبل كده، عشان انت استسهلت ما شغلتش مخك. فلما هتعمل كده يعني واحنا قاعدين بنعمل بايلوت كلنا قلنا كده كتير، لا مش هنعمل بايلوت. احنا طب كنا عملنا بايلوت نفكر في حاجه، لا تعالوا نفكر في حاجه جديده. فنقعد نقطع بدع فتطلع حاجه تانية. اول حاجه تيجي على دماغي دي نصيحه قالها لي شريف صبري وانا ماشي بيها دايما، صح، ما تعملهاش. خليها على جنب في يور فول باك اوبشن. ده يور كومفورت زون. خلي بالك دي اسمها كومفورت زون. دي اول حاجه جات لك، فدي اريح حاجه عندك. ايه اللي مش في الكومفورت زون بتاعي؟ ايه اللي مش مريح بالنسبه لي؟ اروح له. اصعبه على نفسي فاروح له. عشان كده في ورده رحت مصعبه على نفسي حتى في ريسكي. ده متعتي هنا. فبقت البروجكت مختلفه، ما بقتش الاكسبكتد، بقت الان اكسبكتد. حلو. عرض خاص هم كانوا حقيقيين، انما اللي حواليهم كلهم مين؟ حقيقي. هم حقيقيين. الباقي مخرج طارق اعلان مثل، حفظي مثل، هند صبري طلعت هند صبري، اسر ياسين طلع اسر ياسين، مخرجين وبتاع، لان هم ده البيزنس. انت هتصدقوا ازاي؟ او الموضوع الجديد فيه ايه؟ ان انت قاعد مصدق. الناس كانت بتمشي في الشارع بتوقفني تقول لي الورشه فين بتاعت عرض خاص، عايزين نروح نخش بجد والله. والله دي كانت بوم يعني في الساعات لما ما كانش فيه سوشيال ميديا كمان ما كانش فيه سوشيال ميديا. فالنصيحه ان اول حاجه تيجي على دماغك في موضوع الماركتنج، اول حاجه تفتكر ان this is the right thing to be، خليها على جنب، روح للي بعده. ونصيحه لاي حد عايز يطلع مخرج، ما يروحش لحد يقول له انا عايز ابقى مخرج او عايز اشتغل معاك الا لما يبقى في حاجه جاهزه توريهاني. ودلوقتي ما عندكش اي ريزن ما تعملش اللي انت نفسك فيه. صح. بتليفونك بمايك قد كده ب 500 جنيه تروح تعمل اللي انت عايزه، وتبقى عندك حاجه تشو فور يور سيلف وتقول انا عملت ده. غير كده ما تروحش تكلم حد من غير ما يبقى عندك حاجه زي كده. مسيو هادي باجوري من قلب مهرجان الجون السينمائي مع BMW في هذا البوث العظيم مع استاذ كريم ريحان واستاذ باسل الزور. شكرا ليك. نشكرك. ونضاره الاستاذ هادي بينك على الاخضر في جو عالي. يو نورتنا. تفضل. اتبسطت معانا؟ تتفرج علينا صح؟ انا بتفرج جنب تهزر. لا انا بحب اسمع الناس. لا. على فكره عارف كل حاجه. لا بس دي لعبه بقى لعبه ماركتنج.
تسويق مش اول حاجه تيجي في دماغي. لا انا اول حاجه تيجي في دماغي هقول لك هو اكيد بيتفرج. سالته لو سالتوني بتتفرج علينا اكيد. يعني والله حب النفس. لا ثانك يو والله. ميرسي جدا جدا.